أهلاً بكم جميعاً في الأسبوع الثالث من نشرة فبراير الصحية. يسعدني اليوم استضافة الدكتور بول ويت من وزارة الصحة الكندية. سيتحدث إلينا عن تعرض رجال الإطفاء المهني للمواد السامة الناتجة عن الاحتراق. بول باحث متميز وله إسهامات جليلة في هذا المجال. شارك في عملية التقييم ويشرفني انضمامه إلينا اليوم للتحدث إلى هذا الحضور الكريم. ركز عمله في السابق بشكل أساسي على مكافحة حرائق المباني، لكننا نكتشف المزيد من الروابط والجهود المبذولة في مجال حرائق الغابات. أتحدث إليكم اليوم من أراضي معاهدة 6 من مدينة لوك في مقاطعة ألبرتا، ويسعدني التواجد معكم. أنا متحمس للأسبوع الثالث، ويسعدني رؤية هذا العدد الكبير من الحضور. الآن، بول، أترك لك المجال. أثناء اتصالكم، إذا كانت لديكم أي أسئلة خلال العرض التقديمي، يرجى كتابتها في صندوق الدردشة وسنجيب عليها بعد انتهاء العرض. يسعدنا أيضاً وجود ماريا شارب من سي معنا اليوم، وستقدم لنا لمحة عامة عن ورشة عمل جمعية رؤساء الإطفاء الكندية حول السرطانات المحتملة في نهاية عرض بول. أهلاً وسهلاً بالجميع. أهلاً بك يا بول، أنا سعيد جداً بوجودك. شكراً لك. شكراً لك على هذا التقديم اللطيف يا كارين. يسعدني أن أكون هنا للتحدث عن حرائق الغابات في كندا. أنا قادم إليكم من منطقة ألانغونانس نابي في أوتاوا. أنا باحث علمي في وزارة الصحة الكندية، وتحديداً في مكتب علوم وأبحاث الصحة البيئية. وكما ذكرت كارين، سأتحدث عن تعرض رجال الإطفاء المهني للمواد السامة الناتجة عن الاحتراق. لكن في الحقيقة، أعتقد أنني كنت طموحاً بعض الشيء. سأتحدث فقط عن المواد المسرطنة. أنا متخصص في علم السموم الوراثية، وترتبط الآثار الضارة على الجينوم ارتباطاً وثيقاً بتكون السرطان. هذا هو مجال خبرتي. نجري بعض الأبحاث على مواد سامة أخرى، ولكن لضيق الوقت لن أتحدث عن ذلك اليوم. أعتقد أن الحضور يعلم أن رجال الإطفاء أكثر عرضة للإصابة بالأمراض المزمنة. يعد السرطان مصدر قلق بالغ، وقد ازداد هذا القلق مؤخرا، خاصة مع تقييم لجنة المراجعة المؤسسية ARC. ولكن هناك أمراض مزمنة أخرى، مثل أمراض القلب والأوعية الدموية والجهاز التنفسي، أكثر شيوعاً بين رجال الإطفاء مقارنة بعامة السكان. وقد وثقت العديد من الدراسات زيادات ملحوظة في حالات الإصابة بالسرطان بين رجال الإطفاء، سواء من حيث الحوادث أو الوفيات. سأعرض لكم لمحة سريعة. في الواقع، بحثت هذا الصباح على الإنترنت لأرى إلى أي مدى تعود الدراسات التي تناولت معدل الإصابة بالسرطان بين رجال الإطفاء. تمكنت من العثور على دراسة من عام 1959، أي أن القلق بشأن السرطان ورجال الإطفاء مستمر منذ أكثر من 60 عاماً. هنا سأقدم ملخصاً موجزاً لدراسة أجرتها ماديل ودانييلز، وأعتقد أن دوغ دانييلز من المعهد الوطني للسلامة والصحة المهنية في نيويورك، نيوز، في الولايات المتحدة. تظهر الدراسة أن رجال الإطفاء، ذكوراً وإناثاً، أكثر عرضة للإصابة بالسرطان في أماكن مختلفة، وذلك وفقاً لنسبة الإصابة المعيارية. تشير هذه النسبة إلى زيادة في معدل الإصابة بأنواع مختلفة من السرطان، بالإضافة إلى زيادة في معدل الوفيات. وكما ترون، يرتفع معدل الوفيات إلى الضعف في حالة ورم الظهارة المتوسطة الخبيث، بينما يرتفع معدل الإصابة في بعض أنواع السرطان الأخرى إلى 6 أضعاف. مع كل هذا القلق بشأن السرطان ورجال الإطفاء، سأخصص بضع دقائق للحديث عن نسبة الإصابة المعيارية AR وكيفية عملها. كثيرا ما يسألني الناس عن دوري في فريق عمل نسبة الإصابة المعيارية، وكيف تعمل هذه النسبة، وكيف يتم إجراء هذا التقييم، ومن هم أعضاء الفريق. لذا سأشرح الأمر بإيجاز. الوكالة الدولية لأبحاث السرطان ARC، كما هو موضح هنا، تعمل على تحديد الأسباب التي يمكن الوقاية منها لسرطانات الإنسان. قد يشمل ذلك أي نوع من المخاطر المسرطنة. غالباً ما تقيم الوكالة المواد الكيميائية، ولكنها تشمل أيضاً حالات التعرض المهنية مثل مكافحة الحرائق، والخلائط المعقدة مثل عوادم الديزل، والعادات الشخصية مثل تدخين التبغ، وما إلى ذلك. تحدد الوكالة المخاطر المسرطنة، وهذا بدوره يلفت الانتباه إلى خطورة هذه المواد وضرورة الاستجابة لها. لذا تحيل الوكالة هذه المعلومات إلى الجهات التنظيمية المختلفة أو أصحاب المصلحة المهتمين بالموضوع لاتخاذ قرارات بشأن كيفية الحد من المخاطر. ومن الجدير بالذكر أن الوكالة لا تجري تقييماً للفعالية،
بل تبحث فقط فيما إذا كانت المادة مسرطنة أم لا. لا تحدد الوكالة ما إذا كانت المادة مسرطنة قوية أم ضعيفة، بل تجري فقط ما يسمى بتحديد المخاطر، أي أنها تحدد المخاطر المسرطنة. في الواقع، يعود هذا الأمر إلى عام 2007. ما يحدث في لجنة التحقيق هو أنها تطلب ترشيحات للمواد الكيميائية المثيرة للقلق. يحدث هذا كل 5 سنوات. يمكن لأي شخص ترشيح مادة كيميائية مثيرة للقلق، وسأقوم بدراسة الترشيح واتخاذ القرارات بشأن تقييمها خلال فترة ال5 سنوات اللاحقة. في البداية، في أوائل العقد الأول من القرن ال21، تم ترشيح مكافحة الحرائق، وفي عام 2007، وهو ما لا يعلمه الكثيرون، كانت هذه هي المرة الثانية التي يتم فيها تقييم مكافحة الحرائق. في عام 2022 تم تقييمها للمرة الثانية. في عام 2007 عرضت بيانات من قاعدة بيانات مدى لعام 2006. لذا في عام 2007 كنت قد قيمت جميع البيانات المتاحة حتى ذلك الحين لتحديد المخاطر المسرطنة. في ذلك الوقت كانت الأدلة ضعيفة إلى حد ما، وقرروا أن مكافحة الحرائق تندرج ضمن المجموعة 2B، أي أنها قد تكون مسرطنة للإنسان. وأود أن أوضح قليلاً، عندما يصدر هذا النوع من الأحكام، وعندما يقولون محتمل أن يكون مسرطناً، فهذا لا يعني أن المادة غير مسرطنة، بل يعني فقط أن الأدلة المتاحة حتى ذلك الحين لم تسمح لهم بتصنيفها. على سبيل المثال، ضمن المجموعة الأولى، ثم المجموعة الثانية ألف، ثم المجموعة الثانية باء، ثم المجموعة الثالثة، حيث تعتبر المجموعة الثانية ألف مادة مسرطنة على الأرجح، بينما تعتبر المجموعة الأولى مادة مسرطنة معروفة للإنسان. إذن الأمر كله مرتبط بقوة الأدلة المتوفرة وقت التقييم. كان هذا من اختصاص قسم الأبحاث، ثم نشرت جميع تفاصيل الاجتماعات فيما يسمى بالدراسة المتخصصة. كانت هذه الدراسة المتخصصة رقم 98، وفي وقت لاحق تم ترشيح التعرض المهني كرجل إطفاء أو مكافحة الحرائق. لا أعرف السنة بالتحديد، لكن هذا ما دفع قسم الأبحاث إلى اختيار مكافحة الحرائق كعامل لإعادة التقييم. لقد بحثوا بشكل أساسي لمعرفة ما إذا كانت هناك معلومات جديدة إضافية كافية لتبرير إعادة التقييم. أجريت هذه المراجعة في يونيو 2022، وكنت عضواً في فريق الخبراء العامل. سأشرح الآن آلية عملها، لأنني أتلقى الكثير من الأسئلة حول هذا الموضوع. يتساءل الناس عن كيفية إجراء معهد أبحاث السرطان لهذه التقييمات. كما يعلم الجميع، صنف المعهد خلال اجتماعه التعرض المهني للحريق، أو ما أسماه التعرض المهني لرجال الإطفاء، ضمن المجموعة الأولى من المواد المسرطنة، أي أنها مادة مسرطنة معروفة للإنسان. تنشر نتائج اجتماع الفريق بسرعة، وقد نشرت في مجلة لانست أونكولوجي في عدد خاص من مجلة ديمورز عام 2022. عادة ما تنشر النتائج في غضون 10 أيام من الاجتماع، وفي العام التالي تراجع وتحرر جميع نتائج الاجتماع لإصدار دراسة شاملة. صدرت هذه الدراسة المسماة الدراسة الشاملة رقم 132 في يوليو 2023، ويمكنكم الاطلاع عليها عبر الرابط المرفق. يبلغ عدد صفحاته حوالي 900 صفحة، لذا إذا كنت مهتما جدا وصبورا يمكنك الحصول على جميع التفاصيل التي تريدها في الدراسة الحالية. وقد أجري تقييم لاحق للأدلة الوبائية حول العلاقة بين التعرض المهني كرجل إطفاء والإصابة بالسرطان. ونشرت ورقة بحثية من تأليف نيت دابونو تضمنت تحليلا محدثا لام 35 دراسة جماعية استخدمت في تقييم المخاطر. أنا لست عالم أوبئة، ولكن دائما ما يكون هناك فريق من علماء الأوبئة يشارك في اجتماعات تقييم المخاطر هذه، حيث يقيمون جميع الدراسات الوبائية الموجودة. وهناك أنواع مختلفة من الدراسات الوبائية. كما ذكرت، أنا لست عالم أوبئة، ولكن أهمها هي ما يسمى بالدراسات الجماعية. لذا قاموا بدراسة مجموعة من رجال الإطفاء، ثم مجموعة ضابطة، ونظروا في معدل الإصابة بالمرض في المجموعة المعرضة مهنيا مقارنة بالمجموعة غير المعرضة، ثم حددوا مستوى خطر النشاط المهني. أجرى هذا التحليل المعاد لام 35 دراسة جماعية. في الاجتماع الأصلي الذي نشرت فيه الدراسة قيموا حوالي 80 دراسة، أعتقد إن لم تخن الذاكرة 83 دراسة، منها 40 دراسة جماعية استخدمت في نقل بيانات الأشعة تحت الحمراء، وكان هذا لاحقا تحليلا أكثر دقة لام 35 دراسة. لذا سأقدم بعض التفاصيل الإضافية حول ما حدث في يونيو 2022.
كان هناك فريق عمل ضم 25 عالما من 8 دول. كنت واحدا منهم. كان هناك شخصان من وزارة الصحة الكندية بالإضافة إلى حوالي 5 كنديين كما أحاول أن أتذكر الآن. كان هناك شخص من جامعة تورنتو وشخصان من وزارة الصحة الكندية. لا أستطيع تذكر جميع الأشخاص باستثناء بول ديمرز رئيس فريق العمل في مركز أبحاث السرطان المهني في تورنتو. وينقسم هؤلاء الأشخاص إلى 4 مجموعات فرعية مرقمة من 1 إلى 4. تنظر المجموعة الفرعية الأولى في اعتبارات التعرض، وكنت عضوا فيها. تنظر المجموعة الفرعية الثانية في الأدلة الوبائية، وتنظر المجموعة الفرعية الثالثة في دراسات سرطان الحيوانات إن وجدت، بينما تنظر المجموعة الفرعية الرابعة في الأدلة الآلية الداعمة للتسطن. من الواضح أنه بالنسبة لهذه الدراسة تحديدا لا توجد دراسات سرطان على الحيوانات، فلا يمكن استخدام القوارض في مكافحة الحرائق، لذا فهذا غير ذي صلة بهذه الدراسة. لكن الأمر ليس كذلك بالضرورة عند تقييم مادة كيميائية منفردة. هذا ما ورد في البيان الصحفي الصادر عن AR، والذي يظهر فحص الأدلة المذكور أعلاه، وهو يتعلق بالتعرض المهني للمادة كرجل إطفاء. وتقوم كل مجموعة من مجموعات فحص الأدلة أو فرق العمل بتقييم الأدلة وتحديد ما إذا كانت كافية أم غير كافية. حسنا، يمكنهم القول إنها كافية أو محدودة أو غير كافية. في هذه الحالة قالوا إنها كافية لإصابة الحيوانات التجريبية بالسرطان. صحيح أن النص يقول إنها غير كافية، لكن هذا لا ينطبق. كانت الأدلة الآلية التي تربط أنواعا مختلفة من التأثيرات بالسرطان لدى البشر قوية لدى البشر المعرضين للمادة. قد تكون هذه التأثيرات على سبيل المثال آثارا جينية ضارة لدى رجال الإطفاء، وهذه تأثيرات مرتبطة بالتسطن. إنها ليست سرطانات بحد ذاتها، لكنها تأثيرات مرتبطة بالسرطان، لذا قاموا بتقييم قوة هذه الأدلة وتبين أنها قوية. بعد التقييم صدر قرار، وأحيانا يتم التصويت من قبل فريق العمل الذي يجتمع في ليون في هذه الحالة خلال الفترة من 7 إلى 14 من يونيو. وكان التقييم العام للمجموعة الأولى كما ذكرت في الشريحة السابقة. لن أقرأ كل هذا الآن، ستكون شرائح متاحة، لذا يمكنكم الاطلاع على التفاصيل في وقت فراغكم، لكنني سأوجز بإيجاز، وأعتقد أن بعض الناس يعرفون هذا بالفعل، أن الأدلة الوبائية أظهرت وجود علاقة سببية بين مكافحة الحرائق ونوعين من السرطان، ورم الظهارة المتوسطة وسرطان المثانة، وهذه أدلة كافية. لذا كانت هذه هي الحالة التي توفرت فيها أدلة كافية. وفي عالم علم الأوبئة يتحدثون عن كل من التحيز والتشويش، وفي هذه الحالة اعتبرت المشكلة ضئيلة، لذا كانت الأدلة كافية لنوعين من السرطان. بالإضافة إلى ذلك كانت هناك ارتباطات موثوقة مع سلسلة من أنواع السرطان الأخرى، ولن أذكر القائمة. في تلك الحالات لم يكن من الممكن استبعاد التحيز مثل زيادة المراقبة والكشف والمتغيرات المربكة بشكل معقول، لذا يقولون إن الأدلة محدودة. وما أعنيه بزيادة المراقبة هو إذا زادت زيارات الأطباء على سبيل المثال لرجال الإطفاء، فمن المرجح أن يتم اكتشاف السرطان، لذا قد يكون هناك معدل إصابة أعلى بسبب زيادة المراقبة. لذا يعمل علماء الأوبئة على دراسة جميع الأبحاث بتفصيل دقيق لتحديد ما إذا كان من الممكن استبعاد التحيز والمتغيرات المربكة بشكل معقول. بعد الاجتماع كما ذكرت نشروا ورقة بحثية قصيرة في مجلة لانست للأورام، كما أصدروا بيانا صحفيا، وقد أريتكم المربع الموجود في الشريحة السابقة ضمن البيان الصحفي بالإضافة إلى رسم بياني توضيحي. سأبدأ الآن بالحديث عن التعرضات في الرسم البياني أسفل اليمين. كنت عضوا في فريق دراسة التعرض، وقام فريق عمل لجنة الاستجابة الدولية بتقييم سياق التعرض. يتعرض رجال الإطفاء لمنتجات الاحتراق الثانوية وعوادم الديزل ومواد البناء والأسبستوس والمواد الكيميائية والعمل بنظام المناوبات والأشعة فوق البنفسجية. كل هذه العوامل قد تزيد من خطر الإصابة بالسرطان. يستجيب رجال الإطفاء لأنواع مختلفة من الحرائق، لذلك تم التركيز بشكل واضح على حرائق المباني، وهذا ما عملت عليه مع رجال الإطفاء المتخصصين في حرائق المباني. وبالطبع جميع المشاركين في هذه المكالمة مهتمون بمكافحة حرائق الغابات. هناك أيضا حرائق المركبات التي يستجيب لها رجال الإطفاء، لذا في هذه الحالة أجري تقييم مفصل لسياق التعرض. وإذا انتقلنا إلى أعلى اليمين نجد تقييما للأدلة الآلية المتعلقة بالتسطن،
ولن أستعرض جميع هذه الفئات المختلفة، لكنها تتناول خطوطا مختلفة من الأدلة، ثم تحدد ما إذا كانت الأدلة الآلية قوية أو متوسطة أو ضعيفة، وفي هذه الحالة كانت قوية. هنا على اليسار في الأسفل ذكرت سابقا أنه اعتبرت هناك أدلة كافية على الإصابة بسرطان الميزوثيليوما وسرطان المثانة لدى البشر، وأدلة محدودة على الإصابة بأنواع أخرى من السرطان. ثم هنا في أعلى اليمين يوجد التقييم، ويظهر المربع الأحمر الأكبر أن هذا العامل تحديدا صنف ضمن المجموعة الأولى، أي أنه مادة مسرطنة معروفة للإنسان. لذلك كان لهذا الأمر تداعيات واضحة بمجرد أن اعتبر التعرض المهني كرجل إطفاء مادة مسرطنة معروفة للإنسان. في الواقع دار نقاش واسع حول تسمية العامل المسبب للمرض، هل يسمى مكافحة الحرائق أم التعرض المهني كرجل إطفاء؟ لن أتطرق للتفاصيل، لكن كان هناك نقاش مستفيض حول التسمية. ولعل ما يهم المشاركين في هذا الاجتماع هو: ماذا عن مكافحة حرائق الغابات والدراسات الوبائية للسرطان لدى مكافحي حرائق الغابات؟ هل تم أخذ هذا الأمر بعين الاعتبار؟ على حد علمي لا توجد دراسات جماعية في هذا الشأن. هناك دراسة واحدة أجرتها كيت نافارو عام 2019. كانت كيت تعمل سابقا في مكتب نيويورك لأبحاث السرطان، وأعتقد أنها تعمل الآن في وزارة الداخلية الأمريكية. درست الدراسة علاقات الاستجابة للتعرض القائمة، وقدرت الجرعة اليومية من الجسيمات الدقيقة PM2.5. هذه ليست دراسة جماعية، لكنهم حسبوا أن هناك زيادة في خطر الإصابة بسرطان الرئة بنسبة تتراوح بين 8 و 43%. من المثير للاهتمام أن فريق العمل لم يجد زيادة في خطر الإصابة بسرطان الرئة بشكل عام في الدراسات الجماعية، بل وجدوا انخفاضا في معدل الإصابة بسرطان الرئة لدى رجال الإطفاء، أو في الدراسات التي قيموها ربما بسبب انخفاض تعرضهم لدخان التبغ. لذا تعد هذه النتيجة مثيرة للاهتمام، لأنها قد تشير إلى اختلاف وضع رجال الإطفاء في حرائق الغابات عن وضع رجال الإطفاء في حرائق المباني، وذلك استنادا إلى الأدلة المتاحة. وهناك دراسات إضافية، منها دراسة كندية أجرتها كورسيا كادال عام 2022، تناولت التعرض لحرائق الغابات وحالات الإصابة بالسرطان في كندا، حيث ركزت على مساحة المنطقة المحترقة ضمن نطاق 20 أو 50 كيلومترا من مسكن الشخص. وقد ربطت الدراسة بين التواجد ضمن نطاق 50 كيلومترا من حرائق الغابات وارتفاع طفيف في معدل الإصابة بسرطان الرئة والدماغ، حيث بلغت النسبة 4.9% لسرطان الرئة و10% لسرطان الدماغ. كما أجريت دراسة أخرى في البرازيل عام 2022 تناولت العلاقة بين الجسيمات الدقيقة PM2.5 الناتجة عن حرائق الغابات ووفيات أنواع محددة من السرطان. استخدم الباحثون سجلات الوفيات وتركيزات الجسيمات الدقيقة PM2.5، وخلصوا إلى أن التعرض لهذه الجسيمات يرتبط بارتفاع معدل الوفيات لأنواع مختلفة من السرطان، ولاحظوا بشكل خاص سرطان البلعوم الأنفي وسرطان الخصية. وحسب علمي هذه هي الدراسات الوحيدة التي ربطت السرطان بمكافحة حرائق الغابات، وليست أي منها دراسات جماعية. لذا ينصب اهتمامي بشكل خاص على مركبات الهيدروكربونات العطرية متعددة الحلقات الناتجة عن الاحتراق. أعتقد أن الكثير منكم على دراية بها، فهي موجودة في جميع أنواع انبعاثات الاحتراق، سواء كانت من الخشب أو التبغ أو وقود الديزل. أي نوع من انبعاثات الاحتراق، بما في ذلك الأطعمة المطبوخة كالحبوب المجففة، يحتوي على الهيدروكربونات العطرية متعددة الحلقات. إنها مجموعة كبيرة من المركبات، وفي السبعينيات سلطت وكالة حماية البيئة الأمريكية الضوء على 16 مركباً منها، أصبحت الآن معروفة على نطاق واسع، وتعرف باسم المركبات ذات الأولوية لدى وكالة حماية البيئة. هذه المواد 16 هنا، وهناك أسباب تاريخية مثيرة للاهتمام وراء تسليط الضوء عليها من بين مئات المواد التي يحتمل وجودها، ولكن المثير للاهتمام أن 7 من هذه المواد 16 إما مواد مسرطنة معروفة أو محتملة أو ممكنة، وقد تم تقييمها بواسطة الأشعة تحت الحمراء. أحيانا يدرج البعض البنزيل بيريلين في أسفل القائمة عند تقييم مخاطر الإصابة بالسرطان. الأدلة ضعيفة بالنسبة له، ولكن هذه المواد 8 مجتمعة ارتبطت بشكل أو بآخر بتكوين المواد المسرطنة. لذا بالانتقال مباشرة إلى العمل الذي قمت به، فقد درسنا المواد المسرطنة بالتفصيل. أعني أن هذا هو مجال خبرتي. كما ذكرت، أنا عالم سموم وراثية، وتسبب المواد المسرطنة تلفا جينيا،
ويرتبط هذا التلف الجيني تجريبيا وآليا بتكوين السرطان. لذلك درسنا المواد المسرطنة، ودرسنا أيضا المعادن، ودرسنا أنواعا مختلفة من المطفرات. هذه هي المواد التي تسبب الطفرات. لن أتطرق إلى التفاصيل، لكننا درسنا هذه المخاطر أثناء عمليات إخماد الحرائق الطارئة، وقد أنجزت هذا العمل طالبة دكتوراه أشرفت عليها بالاشتراك مع جولز بلير في جامعة أوتاوا، جينيفر كير، ونشرنا دراستنا الأولى عام 2017. بدأنا هذا العمل في عام 2015 تقريبا، أي قبل 10 أو 15 عاما، أو ربما أكثر بقليل من 15 عاما. حسنا، ليس قبل 15 عاما بالضبط، بل قبل شهرين. على أي حال، بدأنا منذ عدة سنوات العمل على مكافحة الحرائق الطارئة ومكافحة حرائق المباني، وكان من الصعب نسبيا كما تتخيل رصد مستوى التعرض إن صح التعبير. فنحن لا نعرف متى سيأتينا البلاغ، قد يكون في أي وقت ليلا أو نهارا، ولا يمكننا التواجد على مدار الساعة لمراقبة رجال الإطفاء. سأقدم لكم الآن شرحا موجزا لكيفية جمعنا للعينات من رجال الإطفاء المشاركين في عمليات إخماد الحرائق الطارئة أثناء نوبات عملهم. بدأ هذا العمل في عام 2015 بتمويل من وزارة الإطفاء في أونتاريو، وكان لدينا عدد من الشركاء، لن أذكرهم جميعا، ولكن كما ترون شاركت وزارة الصحة الكندية بالإضافة إلى جامعتين، وبالطبع إدارة إطفاء أوتاوا. لولا إدارة إطفاء أوتاوا لما استطعنا إنجاز أي شيء. عملنا بتعاون وثيق مع نائب رئيس الإطفاء ديف ماتشكي، كان حينها ملازما ثم أصبح نائبا للرئيس، وما زلنا نعمل معه حتى الآن. انتقل من مجال السلامة والابتكار إلى منصب آخر، لكننا ما زلنا على تواصل منتظم معه. فيما يتعلق بعينات الدراسة، في هذه الدراسة الخاصة برجال الإطفاء قمنا بتحليل 29 عينة مزدوجة، أي مسحات جلدية وبولية جمعت قبل وبعد إخماد 19 حريقا. كما جمعنا عينات هواء نشطة مطابقة، حيث جمعنا الهواء من رجال الإطفاء في موقع الحريق باستخدام جهاز مثبت على ملابسهم الواقية في منطقة التنفس. سأوضح لكم ذلك بعد قليل. جمعنا مواد جسيمية ومواد متطايرة في خرطوشة مثبتة على الجزء الخلفي من ملابس رجال الإطفاء. كان موظف مكتب خدمة إطفاء أوتاوا بمثابة مجموعة ضابطة، وهم أشخاص لا يعملون في نفس الشركة أو المؤسسة، لكنهم لا يشاركون في إخماد الحرائق. قارن أيضا نتائجنا مع نتائج مسح التدابير الصحية الكندية، حيث قارن النتائج مع ذكور من نفس الفئة العمرية كمجموعة ضابطة. هذا مسح وطني على سبيل المثال لمستويات الرقم الهيدروجيني pH. كما ذكرت سابقا، كانت عملية جمع العينات معقدة نوعا ما. في بداية كل نوبة عمل كنا نجمع عينات بول ومسحات جلدية ومسحات من معدات الوقاية الشخصية ومسحات من الملابس الداخلية. شملت هذه العينات الجبهة والرقبة والمعصم وتحت القميص والسروال الداخلي، بالإضافة إلى السترة الواقية والحزام والسروال أثناء الحريق. تخيلوا كمية العينات التي لم نستخدمها، لأن كل رجل إطفاء مسجل كان يجمعها في بداية كل نوبة، سواء شارك في بلاغ حريق أم لا. لذا لم تستخدم الكثير من العينات، بل استخدمناها لاحقا عند ورود بلاغ حريق. كان لدينا حرفيا مئات العينات التي لم تستخدم. كما ذكرنا، كنا نجري أيضا أخذ عينات هواء شخصية. كان لدى رجل الإطفاء مضخة في الجيب الداخلي لسترة معدات الإطفاء، مع أنبوب يمتد على طول الجزء الداخلي ويثبت خلف الرقبة. كما ذكرت، هناك خرطوشة جمع العينات لما يسمى مراقبة الهواء النشطة، وهذا أنبوب جمع العينات. بعد ذلك كنا نجمع البول والمسحات الجلدية ومسحات معدات الوقاية الشخصية مرة أخرى، ومسحات الملابس الداخلية مرة أخرى، بالإضافة إلى استبيان ما بعد الحريق. إذن هنا مرة أخرى جمعنا كل تلك العينات. أود أن أشير إلى أمر هام، وهو أنه عند دراسة التعرض لدرجة الحموضة، وتحديدا عند رصد التعرض لها، فإن إحدى الطرق المتاحة هي فحص المؤشرات الحيوية في البول. هذه المؤشرات هي نواتج استقلاب درجة الحموضة. أكثرها شيوعا هو ما يسمى بالهيدروكسيبيرين. هذا يظهر التفاعل هنا. هناك إنزيمات أيضية تحول هذا المركب إلى ما يسمى أحيانا بالبيرونول أو أحادي هيدروكسيبيرين، وهذا المركب موجود في البول، ويمكننا رصد تركيزاته كمؤشر على التعرض. لذا قمنا بذلك، وفحصنا أيضا مركبات الهيدروكسيل الأخرى مثل الفينانثرين والنابالين والفلورين، ويمكن استخدام كل هذه المؤشرات للحصول على صورة شاملة للتعرض لدرجة الحموضة.
ماذا وجدنا إذن؟ وجدنا زيادات ملحوظة في تركيز نواتج استقلاب درجة الحموضة في البول بعد تثبيتها. لم نكن أول من اكتشف هذا. سأشرح أولاً الشكل الموضح هنا. هذا هو تركيز الهيدروكسي في البول، وهو ما نسميه الكرياتينين المصححة، أي أنه يصحح تأثير تخفيف البول. بعض الناس يشربون كميات أكبر من غيرهم، وقد يكون البول مخففاً. لن أشرح بالتفصيل كيف يحدث ذلك، ولكن من خلال مراقبة هذه المادة المسماة بياتين يمكننا تصحيح تأثير التخفيف. على اليسار هنا لدينا قيم التحكم. كما ترون، فإن قيم التحكم للذكور الكنديين غير المدخنين أو موظفي مكاتب خدمة إطفاء أوتاوا منخفضة جدا. قبل الحريق كانت لدينا قياسات مرتفعة قليلا لدى رجال الإطفاء، وبالتأكيد زيادة كبيرة جدا في القياسات بعد الحريق، حيث بلغ المتوسط 3.7 أضعاف، وهذه زيادة ذات دلالة إحصائية. وعندما نظرنا إلى جميع العينات ارتفعت إلى ما يقرب من 40 ضعفا. لقد وجدنا زيادة كبيرة، وكما ذكرت وجد آخرون هذا أيضا، ولكن هذه كانت أول دراسة على حد علمي تبحث في إخماد الحرائق الطارئة أثناء المناوبة، نظرا لصعوبة إجراء هذا النوع من الدراسات. لقد وجدنا نتائج مماثلة بالنسبة لمستقلبات الرقم الهيدروجيني الأخرى. ارتفعت مستويات الهيدروكسي في نانثرينات إلى 63 ضعفا، والفلورينات إلى 12 ضعفا، والنابينات إلى 12 ضعفا، أي بزيادة تتراوح بين 12 و40 ضعفا، 60 ضعفا، في مستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول، بمتوسط مستويات يتراوح بين 3 و5. أردت أن أطلعكم أيها الحضور على بعض الدراسات التي تناولت موضوعا مشابها في مكافحة حرائق الغابات. خلال حديثي سأقدم بعض الأمثلة على دراسات تناولت موضوعا مشابها لما تناولته، ولكن في مجال مكافحة حرائق الغابات، وذلك لإعطائكم فكرة عامة عما تم إنجازه في هذا المجال. من الواضح أنني لم أشارك في هذه الدراسات، فأنا أعرف القائمين عليها. هذه دراسة أجريت في ولاية أوهايو، تحديدا في جامعة ولاية أوهايو، من قبل فيمي أوتونا وزملائه. كانت هذه دراسة لمكافحة حرائق الغابات في موقع نهر سافانا بولاية كارولينا الجنوبية، حيث تم إجراء حرق منظم. وباختصار، يحتوي هذا الجدول على معلومات وافية حول هذا الموضوع. هذه هي الهيدروكسيفينات. هذا تركيزها في البول قبل بدء العمل وبعده، ثم نسبة التركيز قبل وبعد العمل. إذا نظرنا إلى أسفل الجدول، نلاحظ أن قيم التركيز بعد بدء العمل أعلى بكثير، وأن نسبة التركيز قبل وبعد العمل إلى التركيز قبل العمل تبلغ حوالي 3 أضعاف، وهذا قريب جدا مما وجدناه لدى رجال الإطفاء الذين يعملون في مكافحة الحرائق الإنشائية، فقد وجدوا زيادة 3 أضعاف بعد مكافحة الحرائق مقارنة بما قبلها. ومن الأمور المثيرة للاهتمام في تحليل ما بعد التعرض أن مستويات المستقلبات التي وجدوها كانت أعلى مما نسميه متوسط قيم المدخنين في الدراسة الوطنية لفحص الصحة والتغذية إنهاينز، وهي مسح سكاني أمريكي. لذا كانت المستويات التي لاحظوها أعلى مما لوحظ لدى المدخنين. إذن في دراسة الأشعة تحت الحمراء التي أجريناها، كما ذكرت سابقا ضمن مجموعة التعرض، قمنا بتحليل مفصل لمعلومات مستقلبات البول، ويمكنكم ملاحظة مستويات الهيدروكسيرين هنا، وذلك بالنسبة لرجال الإطفاء البحريين، ورجال إطفاء المباني، ورجال إطفاء الغابات. هذا جدول، وهو الجدول 1.15 في دراسة الأشعة تحت الحمراء، يمكنكم إيجاده في الدراسة. ما نوضحه هنا هو أن هذه هي المستويات قبل مكافحة الحرائق، وهذه هي المستويات التي تجاوزت 6 ساعات بعد مكافحة الحرائق. لدينا أيضا بالنسبة لبعض الحالات مستويات أقل من 6 ساعات، بالإضافة إلى مستويات أعلى من 6 ساعات. لكن الخلاصة هنا هي أنكم تلاحظون خطوطا تتجه نحو الأعلى، أي زيادة من قبل إلى بعد. والفرق هنا عما عرضته للتو هو أن لدينا الآن العديد من الدراسات، وهذا يظهر بشكل قاطع وفقا لدراسة الأشعة تحت الحمراء أن مكافحة الحرائق، سواء كانت حرائق غابات أو حرائق مبانية، ترتبط بزيادة في مستقلبات الرقم الهيدروجيني في بول رجال الإطفاء. كما ترون، توجد هنا عدة دراسات حول رجال الإطفاء في المناطق البرية. نيكولا تشيري مرة أخرى أضافت فامي دراستين من قبل في. ومن الأمور التي أود ذكرها أن هذا يظهر لكم نتائج دراسات متنوعة، لذا يصعب إجراء هذه المقارنات أحيانا، وقد أجرينا تصحيحا للكربون لمستوى الترطيب، ولكن
جميع هذه الدراسات التي تمت مراجعتها تتضمن أنماط عمل مختلفة، وتصاميم دراسات مختلفة، وأوقات جمع عينات مختلفة بالنسبة للتعرض، وما إلى ذلك، أنشطة مختلفة لرجال الإطفاء، وأنماط عمل بنظام الورديات، وما إلى ذلك. ولكن بشكل عام، هذا ما أردت تضمينه في قسم التعرض من الدراسة. بشكل عام، كما ترون، يرتبط عمل رجال الإطفاء في مكافحة الحرائق بزيادة التعرض للفوسفات، والعديد منها مواد مسرطنة معروفة. أمر آخر كنت سأذكره هو أن نصف عمر هذه الفوسفات قصير جدا، لذا إذا كنت تصمم دراسة لفحص مستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول، فعليك جمع عينات البول بسرعة بعد انتهاء نشاط مكافحة الحرائق، وقد فعلنا ذلك، فجمعنا جميع عينات البول من رجال الإطفاء خلال 18 ساعة من وقوع الحادث، لذا كانت الكمية في بعض الحالات كبيرة جدا. اضطرت جينيفر كير للتعامل مع حالات قدم فيها رجال الإطفاء لترين من البول، لذا تستحق جائزة لجهودها في معالجة كل هذه العينات خلال برنامج الدكتوراه. من بين 14 دراسة لم ينجح سوى 3 منها. وهذه أيضا بيانات المسح الوطني لفحص الصحة والتغذية إنهاينز. هذه هي القيم المتوسطة لغير المدخنين في إنهاينز. كما ترون، فإن المستوى الأساسي، وكندا لديها قيم مماثلة تقريبا لمسح قياس الصحة الكندي. هذه هي المستويات الأساسية لمستقلبات الرقم الهيدروجيني لدى الناس بشكل عام. من الأمور المهمة في دراستنا، كما ذكرنا في منشورنا، أن التلامس الجلدي عامل مهم في تحديد مستويات مستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول. وغالبا ما نقول عندما نتحدث عن مستويات المستقلبات، فإننا نتحدث عن الجرعة الداخلية. لا يمكن للجسم استقلاب الرقم الهيدروجيني وإخراجه إلا إذا تم إدخاله، لذا فهو مقياس للجرعة الداخلية. باختصار، وجدنا هنا أنه عند النظر إلى التغير الكامل في مستويات مستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول مقابل الزيادة في مستوى التلوث الجلدي، نلاحظ وجود علاقة طردية، بل اتجاه إيجابي. في بعض الحالات لاحظنا بعض القيم الشاذة، حيث شارك أشخاص في عمليات إطفاء الحرائق لفترات طويلة، وهو أمر لم نتمكن من التحكم فيه. إذا كان الحريق شديدا للغاية واستمرت عمليات الإطفاء لفترة طويلة، لم نتمكن من التحكم في ذلك أيضا، لكننا لاحظنا اتجاها إيجابيا عاما، وهذا يدل على أهمية التلامس الجلدي. كما فحصنا المؤشرات الحيوية لإصابة الرئة في البول، وتحديدا ما يسمى كلاراسيل 16 CC16، ولم نجد أي زيادة لدى رجال الإطفاء، لذا لم يكن لدينا أي مؤشر على إصابة الرئة. يفترض أن ذلك يعود إلى الاستخدام السليم لأجهزة التنفس ذات الدائرة المغلقة SCBA. لم نجد ذلك، لكننا وجدنا هذه العلاقة. كل هذا يؤكد أهمية التلامس الجلدي، وهذه هي العلاقة الموضحة هنا على اليسار. بالإضافة إلى ذلك، توجد دراسات أخرى، لقد ذكرت هذه الدراسات هنا في الأسفل، وقد أشارت أيضا إلى أهمية التلامس الجلدي، فهو عامل حاسم في التعرض للمركبات الفوسفورية العطرية متعددة الحلقات، بما في ذلك تلك المعروفة بتسببها بالسرطان. ومن الملاحظات التي رصدناها بشكل غير رسمي، وجود مستويات عالية جدا من نواتج الأيض في بول شخص لم يرتدي مصباحا يدويا، وهذا دليل آخر على أهمية التلامس الجلدي. لذلك أردنا دراسة التلامس الجلدي والتعرض الجلدي، بالإضافة إلى قياسات تلوث معدات الوقاية الشخصية. وكما ذكرت سابقا عند عرض شريحة تصميم الدراسة، لدينا مناديل مبللة للجلد. لم تتناول ورقتنا البحثية الأولى مناديل الجلد، بل تناولنا مناديل مبللة للجلد ومناديل مبللة لأسطح معدات الوقاية الشخصية، بالإضافة إلى مناديل مبللة لأسطح الملابس الداخلية. لذلك نشرنا ورقة بحثية ثانية حول قياسات تلوث الأسطح. باختصار، ما وجدناه هو أننا فحصنا التلوث السطحي للجلد والملابس الداخلية ومعدات الوقاية الشخصية. بالنسبة للجلد، قمنا بقياس تركيز الرقم الهيدروجيني الكلي قبل الحريق وبعده، ووجدنا زيادة تقارب 3 أضعاف في المتوسط، تصل إلى 190 ضعفا. في بعض الحالات كان لدى رجال الإطفاء ما يقارب 200 ضعف من الرقم الهيدروجيني على جلدهم بعد مكافحة الحريق مقارنة بما قبلها. أما بالنسبة للملابس الداخلية، أي الملابس التي ترتدى تحت معدات الوقاية الشخصية، سترة وبنطال بدلة الإطفاء، فلم نجد فرقا يذكر. لذا يبدو أن معدات الوقاية الشخصية فعالة إلى حد ما. ونجري حاليا بعض الدراسات لفحص ما يسمى بعامل حماية العامل، أي مدى فعالية سترة وبنطال بدلة الإطفاء في حماية الأفراد من التعرض للملوثات. بالنسبة لمعدات الوقاية الشخصية، وجدنا زيادة بمقدار 5 أضعاف بين ما قبل الحريق وما بعده،
تصل إلى 153 ضعفاً. لذا كانت مستويات الرقم الهيدروجيني على سطح الجلد وسطح معدات الوقاية الشخصية مرتفعة جداً بعد الحريق. سأتطرق هنا قليلاً إلى دراسة أجريت على رجال إطفاء حرائق الغابات، لأنني أريد أن يقدر الناس ليس فقط عملي على رجال إطفاء المباني، بل أيضاً العمل الذي أجري على رجال إطفاء حرائق الغابات. إليكم دراسة أجرتها نيكولا تشيري في جامعة ألبرتا، حيث نظرت، لن أتطرق إلى جميع التفاصيل، في فرق الإطفاء وحالات حرائق الغابات، وبحثت في التدخلات. كانت دراسة ميدانية لدراسة التدخلات وقدرتها على تقليل التعرض. في هذا الشكل، كما أوضحت سابقاً في دراسة أخرى، أبين الفرق بين مستويات الهيدروكسيرين قبل وبعد نوبة العمل. في هذه الحالة، هذه ليست النسبة، بل هي الفرق بين مستويات ما بعد نوبة العمل ومستويات ما قبلها. وجدت الباحثة زيادة قدرها 66 نانوغرام لكل غرام من الكرياتين بين ما بعد نوبة العمل وما قبلها، وكانت هذه الزيادة ذات دلالة إحصائية. مرة أخرى، توثق هذه الدراسة تعرض رجال الإطفاء في المناطق البرية للمركبات العضوية المتطايرة، ويمكن توثيق ذلك من خلال مراقبة مستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول. بالإضافة إلى ذلك، فحصت الدراسة تلوث الجلد في اليدين والفك والحلق، وتظهر في هذه الحالة مستويات ما بعد التعرض ناقص ما قبل التعرض لمادة النابلين على الجلد، أي النابلين على جلد اليدين والنابلين على جلد الفك والحلق. كما ترون، هذه الفروقات واضحة، وبالنسبة لمن لديهم معرفة بالإحصاء، تظهر هذه النتائج أن هذه الزيادات ذات دلالة إحصائية، مما يشير إلى أن نشاط مكافحة الحرائق مرتبط بزيادة مستويات مستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول، بالإضافة إلى المركبات العضوية المتطايرة نفسها على سطح الجلد في مناطق مختلفة مثل اليدين والفك والحلق. لذا، سواء كنت رجل إطفاء متخصصا في المباني أو في المناطق البرية، فهناك أدلة كافية، أو بالأحرى أدلة قوية، على تعرضك للمركبات العضوية المتطايرة. توجد نواتج الأيض في البول، وتتواجد مركبات الفوسفات العضوية على سطح الجلد، وكذلك مركبات الفوسفات العضوية على سطح معدات الوقاية الشخصية. من المؤكد وجود تعرض، وهذا ليس مفاجئا لأن مركبات الفوسفات العضوية هي نواتج احتراق غير كامل للمواد العضوية، لذا ليس الأمر مفاجئا. لاحقا، أردنا معالجة مسألة كيفية التعامل مع التعرض الجلدي. بدأنا العمل مع القوات الكندية ومسؤولة مكافحة الحرائق فيها، وكانت آنذاك المقدم بودماني، التي أرادت معرفة ما إذا كان التطهير الجلدي فعالا في تقليل التعرض لمستويات الحموضة. أنا مهتم بشكل خاص بالجرعة الداخلية من الحموضة، أي ما إذا كان هناك تغيير في مستوى نواتج الأيض في البول. إذا فكرنا في الإجراءات التي يمكننا اتخاذها لتجنب التعرض، فهذا غير مرجح، لأن العاملين في مكافحة الحرائق معرضون دائما لخطر التعرض. قد تطرأ تغييرات على ظروف التعرض المهني في مواقع الحرائق أو ظروف العمل، لذا فإن إجراءات التشغيل الموحدة ليست من اختصاصي، لكن الناس يتحدثون عن هذا الأمر، ويتحدثون عن الإجراءات التي يمكن اتخاذها للحد من فرص التعرض. هناك أيضا إمكانية تحسين معدات الوقاية الشخصية، وأشير هنا إلى دراسة بونر في ألاباما التي تناولت البطانات المكونة من قطعة واحدة والتي يمكن ارتداؤها تحت بدلة الإطفاء، ووجدوا أنها فعالة للغاية. أعتقد أنها زادت ما يسمى عامل حماية العامل بنحو 40 ضعفا لبعض المواد المسرطنة. لذا لست متأكدا من مدى الراحة، أي ما إذا كان سيحدث ارتفاع في درجة الحرارة عند ارتداء بطانة تحت معدات الوقاية الشخصية، لكن هذه الدراسة التي أجريت على معرض مزودة بهذه البطانة المكونة من قطعة واحدة أظهرت أنها فعالة بالفعل. إذن، ماذا عن تطهير الجلد بعد التعرض؟ هذا ما أردنا دراسته، وبالنسبة لمن لديهم معرفة بالموضوع، سيعرفون أن هناك منتجات تجارية متوفرة. هناك العديد من المنتجات، مثل المناديل الحيوية، التي تسوق خصيصا لتطهير الجلد بعد التعرض للمواد الكيميائية. لذا أردنا دراسة هذا الأمر، وفحص فعالية مختلف المنتجات في تطهير الجلد، ودراسة فعالية تطهير الجلد بشكل عام. لسنا الوحيدين الذين يقومون بهذا النوع من العمل. فقد أجرت كين إيفنت دراسة في المعهد الوطني للسلامة والصحة المهنية NYOSH في الولايات المتحدة، ووجدوا انخفاضاً بنسبة 50% تقريباً في مستويات الرقم الهيدروجيني على الرقبة بعد التنظيف التجاري،
تطهير الجلد باستخدام مناديل الأطفال، أي أن حوالي نصف الرقم الهيدروجيني الموجود على سطح الجلد قد أزيل. هذه نسبة كبيرة، ولكن يمكن أيضا القول إنها ليست كبيرة، إنها النصف فقط. ولن أخوض في التفاصيل، لكنهم درسوا سيناريو تدريبيا لحريق في مبنى سكني. لذا أجرينا سيناريو تدريبيا باستخدام هيكل حقيقي يمكن تسميته، كما أعتقد، بتدريبات مكافحة الحرائق التجريبية. وهناك أيضا دراسة أجراها جيف بورغيس من جامعة أريزونا، حيث بحثوا في قدرة التطهير الجلدي على تقليل مستوى الرقم الهيدروجيني في البول، أو بالأحرى قدرته على تقليل مستوى نواتج أيض الرقم الهيدروجيني في البول. ووجدوا انخفاضا ملحوظا لدى كل من المهندسين ورجال الإطفاء في الخطوط الأمامية، أي أولئك الذين يقومون بالهجوم المباشر. ووجدوا انخفاضا ملحوظا بنسبة تتراوح بين 30 و 40%، وهذا أحد النتائج الرئيسية للدراسة. ووجدوا أن تنظيف المعدات قبل إجراء التطهير الجلدي وفصل المعدات الملوثة يمكن أن يؤدي إلى تقليل التعرض للفوسفات، كما تم تحديده من خلال مراقبة نواتج أيض الرقم الهيدروجيني في البول. إذن، ماذا فعلنا؟ أجرينا دراسة بحثنا فيها سيناريو تدريبيا. هنا ترون رجل إطفاء يستعد للدخول إلى هذه الحاوية. إنها حرفيا ما يطلق عليها اسم حاوية مكافحة الحرائق. إنها حاويات شحن ضخمة، حيث يتم إشعال النار داخلها حرفيا، ويتم تدريب رجال الإطفاء على الهجوم المباشر بالدخول إلى الحاوية لإخماد الحريق. لذلك، كنا نبحث عن تمويل، وشكلنا هذا التحالف من الشركاء لدراسة فعالية التطهير الجلدي. كان أكبر ممول هو وزارة الدفاع الوطني، كما عملنا مع الرابطة الدولية لرجال الإطفاء، وبالطبع مع خدمات إطفاء السيارات، وعدد من المنظمات الأخرى، بما في ذلك وزارة الصحة الكندية، حيث أعمل كباحث علمي. كان هدف الدراسة هو دراسة التلوث الجلدي. فعندما يتعرض الجلد لمواد ملوثة، تحدث عملية امتصاص وتوزيع واستقلاب للمواد الملوثة. قد يحدث اختراق ثم توزيع في جميع أنحاء الجسم، يليه استقلاب ثم إفراز في البول. نعلم أن هذا يحدث، لذلك أردنا دراسة العلاقة بين التلامس الجلدي وكمية المادة في البول، وتأثير التطهير الجلدي على مستوى المادة في البول. كانت دراسة معقدة نوعا ما، واستغرقنا وقتا طويلا لإتمامها. عملنا على نوعين من مناديل التنظيف التجارية، ولا زلت أعمل على منتجين تجاريين، ولا أعرف تحديدا ما هما، ربما كانا تابعين لمسؤول الإطفاء في القوات الكندية. كما عملنا على الصابون والماء العاديين، أي قطعة قماش مبللة بالصابون والماء. وكما ذكرت، درسنا فعالية التطهير الجلدي، وأردنا معرفة كمية المواد التي تزال من سطح الجلد، وما إذا كان التطهير الجلدي يقلل من الجرعة الداخلية، أي يقلل من مستوى نواتج الأيض في البول، وما إذا كانت بعض طرق التطهير أفضل من غيرها. أما بالنسبة لجمع العينات، فقد ذكرت سابقا أن هذه الدراسة أجريت في مركز تدريب يقع في شارع مودي درايف، ليس بعيدا عن مكان إقامتي في أوتاوا، وقد فحصنا أفرادا يشاركون في تدريبات إطلاق نار حقيقية. شارك في الدراسة أفراد عسكريون وموظفو خدمة إطفاء أوتاوا. أجريت الدراسة في عامي 2018 و2019، وكما ذكرت، استخدمت 3 طرق للتطهير: المسح أ والمسح ب والماء والمنظفات. وبالطبع، هناك مجموعة ضابطة لم تخضع لأي عملية تطهير. أما بالنسبة لجمع العينات، فقد كان مشابها لما قمنا به سابقا في مجال مكافحة الحرائق الطارئة. وكما ذكرنا، أجرينا أخذ عينات من الجلد، لأنها دراسة تطهير الجلد، لذا أجرينا أخذ عينات من الجلد والبول قبل اندلاع الحريق، كما أجرينا أخذ عينات هواء شخصية أثناء الحادث، حيث كان المشاركون يرتدون جهازا لجمع عينات الهواء من مؤخرة الرقبة داخل الحاوية. بالإضافة إلى ذلك، جربنا طريقة جديدة بالنسبة لنا، وهي استخدام ما يسمى بأجهزة أخذ عينات الهواء السلبية، وهي عبارة عن أساور معصم سيليكونية ترتدى على المعصم. في هذه الحالة، نضعها إما على المعصم أو على السطح الخارجي لسترة معدات الإطفاء لفحص مستويات الرقم الهيدروجيني في البيئة. يختلف هذا عن أخذ عينات الهواء النشط،
ولكنه سريع وسهل، لذا فهي طريقة سريعة وسهلة لرصد تلوث الهواء. يتم هذا العمل من قبل وزارة الصحة الكندية بقيادة الدكتور روسيو أراندا رودريغيز. لن أتحدث عن نتائج تلك الدراسة تحديداً، فقد نشرت. أعتقد أنني سأذكر مرجعاً لها في شريحة لاحقة. بالطبع، بعد الحريق، نأخذ عينات من الجلد ثم نوزع الأشخاص على مجموعات التطهير، إما مجموعة بدون تطهير، ومجموعة الصابون والماء، ومجموعة الملابس البيضاء أ، ومجموعة الملابس البيضاء ب. بعد التطهير، نأخذ عينات من الجلد مرة أخرى، ثم نجمع البول لرصد نواتج الأيض البولية. نريد أن نرى ما يتبقى على الجلد بعد انتهاء عملية التطهير. لذا، كان هناك عدد من الأسئلة التي طرحناها عند تحليل. بيانات هذه الدراسة. كان سؤالنا الأول: هل الهواء داخل الحاوية التي اشتعلت فيها النيران ملوث؟ الإجابة بسيطة: ليس من المستغرب أن نجد فلتر هواء بهذا الشكل مطليا بمادة معينة، ونستخدم سدادات من رغوة البولي يوريثان للمواد المتطايرة. هذه خرطوشة غير مستخدمة، وأخرى مستخدمة بعد الحريق. وجدنا تلوثا كبيرا داخل الحاوية، فإذا قارنا ما قد نجده في منطقة حضرية، سنجد ما بين 5 إلى 30 ميكروغراما لكل متر مكعب. أما في تلك الحاوية، فقد بلغ متوسط التلوث حوالي 760 ميكروغراما لكل متر مكعب، وفي بعض الحالات وصل إلى 4000 ميكروغرام. مستويات عالية جدا من الجسيمات الدقيقة في حاوية الشحن. ماذا عن مساحات سطح الجلد؟ ماذا وجدنا على سطح الجلد؟ هنا ترون جينيفر وشخصا آخر، وقد ساعدها العديد من الطلاب. ترون جينيفر وهي تجمع عينة من معصمها، وشخصا آخر يجمع عينة من رقبتها. ماذا وجدنا؟ إذا نظرنا إلى تلوث سطح الجلد وسألنا: هل يتلوث سطح الجلد نتيجة لهذا النشاط؟ حسناً، إنها زيادة بمقدار الضعف تقريباً. لذا، فإن الأشخاص الذين خرجوا من الحريق لديهم مستوى تلوث بدرجة حموضة pH على بشرتهم أعلى بمرتين مما كان عليه قبل الحريق، أي أن أقصى تغيير كان 25 ضعفاً مقارنة بالقياس السابق. إذن، السؤال المهم هو: هل يزيل تطهير الجلد هذه المواد الفعالة الموجودة على الجلد؟ هذا ملخص للنتائج التي تم الحصول عليها. لن أتطرق إلى كل هذه التفاصيل، لكنني أود فقط لفت انتباهكم إلى أن هذه هي جميع المواد الفعالة، وإذا نظرتم إلى الأعلى هنا، ستجدون إجمالي درجات الحموضة و LMW و HMW هما مركبات ذات وزن جزيئي منخفض وعالي على التوالي. ثم لدينا المناديل المبللة A والمناديل المبللة B والماء والصابون. وهذا هو التغير النسبي بعد التطهير مقارنة بما بعد الحريق. وجدنا بعد التطهير انخفاضا في مستويات الفينولات. تظهر جميع هذه المربعات الخضراء انخفاضات ذات دلالة إحصائية. ماذا ترى؟ تراها عند استخدام الماء والصابون، بينما لا تراها عند استخدام المناديل المبللة A و B. هذا يشير إلى إزالة حوالي نصف الفينولات عن طريق التطهير الجلدي. عن طريق التطهير الجلدي بالماء والصابون. ومن المثير للاهتمام أنك ترى إزالة حوالي نصف الفينولات، وهذا ما وجده كيني فينت تقريبا. لكنه استخدم مناديل الأطفال المبللة في تلك الدراسة ووجد انخفاضا بنسبة 50% تقريبا. أعتقد أنها كانت 54%، ووجدنا أن الرقم الهيدروجيني الكلي هو 53%. الخلاصة هي إزالة حوالي نصف الفينولات من سطح الجلد، أي انخفاض كبير في تلوث الرقم الهيدروجيني الجوي، حيث تمت إزالة حوالي النصف بالماء والصابون. لم تقلل أي من التدخلات الأخرى بشكل ملحوظ من تلف الجلد. لكن الأهم هنا، وما كنا مهتمين به حقا، هو مستوى الجرعة الداخلية، أي مستوى المستقلبات في البول. يوضح هذا الرسم البياني مستويات المستقلبات البولية قبل الحريق وبعده. نلاحظ هنا زيادة تقارب الضعف، وكما تتذكرون، فقد كانت الزيادة في الدراسة الأولى التي أجريناها على رجال الإطفاء الذين تعرضوا للحريق في المباني تقارب 3 أضعاف. هذه فترة تعرض أقصر، لذا كانت هناك زيادة ملحوظة تقارب الضعف، ووجدنا زيادة ملحوظة في المستقلبات لأنواع مختلفة من الفوسفات التي رصدناها، بالإضافة إلى إجمالي الفوسفات. تراوحت الزيادة من 1.7 إلى 2.2 ضعف، وجميعها ذات دلالة إحصائية. إذن، هناك جرعة داخلية كبيرة. يجب أن يتعرض الأشخاص داخليا حتى تتواجد مستقلبات الفوسفات في البول، لذا كانت جرعة داخلية كبيرة. لكن ما نريد معرفته حقا هو: هل قلل تطهير الجلد من مستوى المستقلبات في البول؟ إذن، سؤالنا الأول هو:
هل يؤدي إخماد الحريق إلى زيادة مستوى مستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول؟ والإجابة هي نعم. كما أوضحت في الشكل، هناك زيادة تتراوح بين 1.8 و 2.2 ضعف في مستويات مستقلبات البول، مع زيادة قصوى تتجاوز 3 أضعاف. لذا، نعم، إخماد الحريق في تلك الحاوية يزيد من مستوى مستقلبات البول. ولكن ماذا وجدنا بالنسبة للتطهير الجلدي؟ يوضح هذا الشكل التغير في مستوى مستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول مع مختلف التدخلات، سواء بدون تدخل، أو باستخدام الصابون والماء، أو باستخدام أنواع مختلفة من المناديل المبللة. يوضح هذا المربع تحديدا متوسط الزيادة بمقدار 1.7 ضعف بعد التدخل مقارنة بما قبل التدخل، كما أوضحت في الشريحة السابقة. كما ترون، لا يوجد تغيير بين مختلف العلاجات، أي أن هناك زيادة بمقدار 1.7 ضعف في مستقلبات البول بعد عملية إخماد الحريق، وسواء تدخلت أم لا، فالنتيجة تبقى 1.7 ضعف. ما وجدناه هنا هو أنه إذا طرحنا سؤالا حول ما إذا كان التطهير الجلدي يقلل الجرعة الداخلية من الفينولات، كما تم تحديدها من خلال مراقبة البول، فإن أيا من التدخلات لم يقلل بشكل ملحوظ من التغير الملحوظ في مستويات مستقلبات البول، لذا لم تكن الزيادة أقل من 1.7 ضعف. وهذا يختلف عما لاحظه جيف بورغيس في جامعة أريزونا. لذلك لا يمكنني الجزم بفعالية التطهير الجلدي، لكن دراستنا أظهرت أنه غير فعال في تقليل الجرعة الداخلية، بينما أظهرت دراسة جيف أنه قلل الجرعة الداخلية بنحو الثلث، لذا هناك بعض الأدلة على إمكانية نجاحه. إنه سيناريو معقد نظراً لاختلاف أنشطة مكافحة الحرائق وفترات التعرض، لهذا السبب أجرينا الدراسة في بيئة تدريبية، حيث يتم التحكم في مدة التعرض ونشاط رجال الإطفاء، فالجميع يشارك في عمليات إخماد مباشرة. لذا، لتقييم هذه النتائج أو تحليلها، علينا التفكير في الجلد. ما الذي يحدث على سطح الجلد؟ وكيف تخترق هذه المواد الجلد وتدخل الجسم؟ لن أتطرق إلى كل هذه التفاصيل. يوضح هذا المقطع العرضي للجلد من السطح الخارجي في الأعلى الطبقة القرنية. تقع البشرة الحية أسفل الطبقة القرنية، والأهم هنا هو وجود طبقة وعائية عند ملتقى البشرة والأدمة. فإذا كانت المادة ستتعرض لها بشكل جهازي، فلا بد من اختراقها للطبقة الوعائية حتى يحدث التعرض الجهازي، ثم الجرعة الداخلية، ثم الإخراج لاحقاً عن طريق البول أو البراز حسب درجة الحموضة. لذا، إذا أردنا تحليل هذه النتائج، علينا التفكير في مدى سهولة اختراق المواد للجلد، ولذلك بحثنا في الدراسات المنشورة حول معدلات اختراق الجلد. إذن، ما مدى سرعة وصول الرقم الهيدروجيني pH عبر الجلد إلى الطبقة الوعائية ثم إلى الجسم؟ هل يحدث هذا في 5 دقائق، 10 دقائق، ساعة، أم ثانيتين؟ بمعنى آخر، إذا وصل الرقم الهيدروجيني إلى الجلد، فما هي المدة التي يستغرقها للوصول إلى الطبقة الوعائية؟ لقد بحثنا في الدراسات المنشورة وراجعنا بيانات زمن امتصاص البيرين في البول، وزمن امتصاصه في البول، وزمن امتصاص المستقلبات البولية التي قمنا بقياسها في هذه الدراسة. إليكم بعض المستقلبات، ولا أريد الخوض في تفاصيل كثيرة، ولكن هذا ما يسمى بتدفق الامتصاص الجلدي، أي مدى سرعة دخول المواد إلى الجسم من سطح الجلد. وبشكل أساسي، وجدنا أنه إذا نظرنا إلى البيرين فقط، فإنه يمتص بسرعة كبيرة. لذا، إذا نظرنا إلى تركيز البيرين في الجلد بعد الحريق، فهذا هو المتوسط الهندسي والحد الأقصى، ولكن الأهم هنا هو زمن الامتصاص المحسوب. كما ترون، بالنظر إلى معدل تدفق البيرين، يتراوح زمن الامتصاص المحسوب بالثواني بين 30 ثانية للمستوى المتوسط و148 ثانية لأقصى مستوى للبيرين على الجلد. هذا يعني أن البيرين يخترق الجلد بسرعة كبيرة. لذا، نفترض، وهذه مجرد فرضية في الوقت الحالي، أن اختراق الجلد يحدث بسرعة فائقة، وبالتالي قد يكون الوقت قد فات عند بدء عملية التطهير. لا يمكنني الجزم بذلك، لكنه قد يكون قد فات. في الواقع، تعرضنا لبعض الانتقادات لأن قيم التدفق الجلدية التي استخدمناها في هذه الحسابات هي قيم مثالية تم حسابها باستخدام جلد صناعي في المختبر. ما
يقوله لنا البعض هو أن معدل الامتصاص الجلدي الفعلي أقل بكثير، لذا قد يكون أبطأ بكثير مما نعتقد، ولكن في جوهر الأمر تشير حساباتنا التي نشرناها إلى أن زمن اختراق الجلد يتراوح بين 1.5 ثانية و16 دقيقة. كما ذكرت سابقا، قد يكون التدفق الفعلي أقل بكثير، لذا لا نملك معلومات كافية حول سرعة اختراق المواد بعد مكافحة الحرائق، ولكن قد يكون الاختراق سريعا جدا لدرجة أن التطهير الجلدي يحدث متأخرا. وكما ذكرت، فقد نشرنا هذا العمل في عام 2023 في مجلة الصحة المهنية والبيئية، ويحظى باهتمام كبير نظرا لحساسية الموضوع. باختصار، إليكم ملخصا لنتائج دراستنا حول التطهير الجلدي. وجدنا أن بيئة التدريب ملوثة بشدة، ووجدنا ترسبا جلديا كبيرا للفوسفات. كما وجدنا أن مستوى الرقم الهيدروجيني ارتفع بشكل ملحوظ أثناء مكافحة الحرائق، ولكنه انخفض بشكل ملحوظ بعد التنظيف الجلدي بالماء والصابون. ووجدنا أيضا ارتفاعا ملحوظا في مستويات مستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول بعد الحريق، أي الجرعة الداخلية. نعلم بوجود جرعة داخلية، لكننا لم نجد أن التطهير الجلدي يؤثر على مستويات مستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول. وجدنا أن الأساور المصنوعة من السيليكون مفيدة لأخذ العينات السلبية. لن أعرض لكم أي من البيانات اختصارا للوقت. والآن نتساءل: لماذا لا يمكن تقليل الجرعة الداخلية عن طريق التطهير الجلدي؟ بالإضافة إلى أن الأمر ليس واضحا تماما، لدينا بعض الفرضيات، وقد ذكرت هنا بعض قيود دراستنا. من المهم الإشارة كباحث إلى قيود أي دراسة. هذه دراسة واحدة فقط، وقد اقتصرنا على دراسة الفوسفاتيديل إيثانولامين فيز و3 طرق للتطهير. تحليل مستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول يقتصر على فحص ما نسميه الفوسفاتيديل إيثانولامين منخفض الوزن الجزيئي. أخبرنا البعض أنه قد يكون هناك تحيز بسبب المنظف الموجود في الماء، فربما يفرك الناس وجوههم بقوة أكبر عند استخدام منشفة الوجه. لذا اقتصرت دراستنا على بيئة تدريبية وعلى رجال الإطفاء في البلديات فقط، ولم ندرس عمليات إطفاء حرائق الغابات. وربما كانت معدلات اختراق الرقم الهيدروجيني التي استخدمناها في حساباتنا مرتفعة للغاية، لذا فإن حساباتنا مبنية أساسا على معدلات اختراق سريعة جدا. أردت فقط أن أعود إلى موضوع مكافحة حرائق الغابات. قد يهتم البعض بتدخلات التطهير الجلدي ومدى قدرتها على تقليل تعرض رجال الإطفاء في حرائق الغابات. هناك دراسة أجرتها نيكولا تشيري من جامعة ألبرتا تتعلق برجال الإطفاء الذين تم نشرهم لمكافحة حريق فورت ماكموري. باختصار، إذا نظرتم إلى الجانب الأيسر سترون عوامل تخفيف تعرض الجلد، مثل القدرة على تغيير الملابس والاستحمام وغسل اليدين أثناء فترات الراحة. يسمى هذا مؤشر تخفيف تعرض الجلد. كلما ارتفعت النتيجة، زادت فرص تطهير الجلد. باختصار، ما تلاحظونه هنا هو أنها أشارت إلى أنه عندما تتاح للناس فرصة تنظيف بشرتهم، يكون هناك انخفاض ملحوظ إحصائيا في مستوى هيدروكسي بروات في البول، وهذا يختلف عما وجدناه. ولكن في هذه الحالة، على سبيل المثال، مع مؤشر تخفيف التعرض الجلدي، وجدوا انخفاضا ثابتا من 220 إلى 49، وهو اتجاه ذو دلالة إحصائية. لذا فإن التعرض الجلدي، كما ورد في الورقة البحثية، هو مسار امتصاص مهم، ولكن يمكن تخفيفه من خلال النظافة الجيدة للبشرة، وهذا أيضا يختلف عما وجدناه. الآن وقتي ينفد بسرعة. أردت فقط أن أقول بضع كلمات عما نقوم به الآن. هذا كل ما سأقوله عن دراساتنا. كما يعلم الجميع، هناك ما أسميه المحركات الوطنية للبحث في تعرض رجال الإطفاء للمواد السامة والمسرطنة المثيرة للقلق. فهناك ما يسمى بخطة عمل رجال الإطفاء لحكومة كندا، ونحن نجري حاليا دراسة حول التعرض لمثبطات اللهب، بالإضافة إلى الإطار الوطني الكندي بشأن قانون السرطان المرتبط بمكافحة الحرائق. وأعتقد أن الجميع على دراية بمشروع القانون C-224. لذا نجري الآن دراسة حول تعرض رجال الإطفاء في أوتاوا لأنواع مختلفة من مثبطات اللهب، بالإضافة إلى المواد القلوية من نوعي بيركلوروإيثيلين وبوليفولو. ونستخدم أسلوب أخذ العينات السلبي باستخدام أساور معصم سيليكونية لفحص أماكن مختلفة في مركز الإطفاء، وكذلك في كبائن الشاحنات. كما ندرس الغبار في مراكز الإطفاء، ونحلل هذه العينات بحثا عن مجموعة متنوعة من المركبات،
مثل مثبطات اللهب الهالوجينية من نوع باس ومثبطات اللهب من نوع أدانوفوسفات. ونعتقد أنه يمكننا استخدام النتائج لتصميم دراسة متابعة للرصد البيولوجي، وستوفر هذه النتائج معلومات قيمة حول تعرض رجال الإطفاء لمثبطات اللهب أثناء نوبات عملهم، مما يدعم خطة عملنا. وقد أرفقت الرابط في الشريحة السابقة للحكومة، يمكنكم الاطلاع عليه في وقت فراغكم. خطة عمل رجال الإطفاء التابعة لحكومة كندا. وباختصار شديد، هذه هي المواد التي ذكرتها: الهيدروكربونات العطرية متعددة الحلقات، ومثبطات اللهب، ومركب باس. ونحن ندرس امتصاصها بواسطة أساور السيليكون. هذه وضعت علامة إكس هنا على باس لأن تحليلاتنا لم تنجح، إذ لا يمكن امتصاص باس بواسطة هذه الأساور، لذا لن أتطرق إلى تفاصيل التركيب الكيميائي، لكن لا يمكن استخدامها لمراقبة باس داخل المحطة. لذلك ندرس كبائن الشاحنات وغرف تخزين معدات الإطفاء. هذه هي أساور السيليكون المعلقة هناك. قمنا بتوزيعها لمدة شهر في مواقع مختلفة في المحطة، أماكن النوم، وغرفة المعيشة، وموقف السيارات، بالإضافة إلى مكاتب خدمة الإطفاء، وأيضا على السطح الخارجي لسترات معدات الإطفاء. لم يتم توزيعها لمدة شهر في موقع إخماد الحريق، بل كانت هذه عمليات متقطعة. لذا في موقع إخماد الحريق أثناء عملية إخماد حريق، وعلى مدار شهر في جميع هذه الأماكن في مركز الإطفاء أو في معسكر الشاحنات. ولن أعرض لكم أي نتائج لتلك الدراسة لأنها بدأت للتو. باختصار، أردت فقط لفت انتباهكم إلى بعض ورش العمل التي عقدناها. عقدنا ورشة عمل مشتركة بين وزارة الصحة الكندية ووزارة الصحة في أونتاريو ومركز أبحاث السرطان المهني في تورنتو، وذلك في ديسمبر 2022. لدي نص طويل في هذه الشريحة ولا أنوي قراءته، يمكنكم الاطلاع على التقرير في وقت لاحق. لقد وفرت الرابط في الأسفل. اجتمع 70 شخصا في أوتاوا لمناقشة أولويات أبحاث السرطان. فماذا يجب أن نفعل الآن بعد صدور هذا القرار؟ ما الذي يجب أن نفعله؟ لقد سلطت الضوء باللون الأصفر على بعض الأمور التي قد تهم المشاركين في هذه المكالمة. نلاحظ أنه فيما يتعلق بفجوات المعرفة وأولويات البحث، وخاصة في كندا، نجد نقصا في تمثيل الفئات السكانية، لا سيما رجال الإطفاء في المناطق البرية، حيث لم تدرس هذه الفئات بشكل كاف. لذا ثمة حاجة إلى مزيد من الدراسات حول رجال الإطفاء في المناطق البرية، بالإضافة إلى مزيد من الدراسات الآلية، ولن أتطرق إلى تفاصيل كيفية إجراء هذه الدراسات. عقدنا ورشة عمل لاحقة مع الاتحاد الدولي لرجال الإطفاء AFFF في أكتوبر من العام الماضي 2023، تناولت موضوع الحد من التعرض وممارسات الوقاية والتدخلات. ناقشنا خلالها عددا من الجوانب المختلفة. كان الهدف من ورشة العمل تقديم نظرة عامة على حالة المعرفة المتعلقة بالتعرضات المهنية وأفضل الممارسات والتدخلات للحد من التعرض والتخفيف من آثاره. أردنا، كما فعلنا في ورشة العمل الأولى، تحديد فجوات المعرفة المتعلقة بأفضل الممارسات للتخفيف من التعرض وأولويات البحث، وتحديد أولويات البحث حول فعالية التدخلات، وتحديد الموارد اللازمة لهذه الأولويات. لم يصدر أي تقرير عن ورشة العمل هذه حتى الآن. حدث ذلك قبل شهرين تقريبا، لكن من المتوقع صدور تقرير بحثي تحديدا بحلول شهر مارس، وسنرى متى سيتم نشر التقرير النهائي. هناك تعاون مرتقب مع خدمة مكافحة حرائق الغابات في كولومبيا البريطانية BCWS. لقد تحدثت مع مايك ماكولي وناتاشا بروسيتسكي من خدمة مكافحة حرائق الغابات في كولومبيا البريطانية BCWS في أوتاوا، بالإضافة إلى زملاء من جامعة كولومبيا البريطانية، وديرو من منظمة مكافحة حرائق الغابات الكندية، وجولز بليد من جامعة أوتاوا، حول إجراء دراسة على رجال الإطفاء في موسم الحرائق القادم. أنا مهتم بالمؤشرات المبكرة لخطر الإصابة بالسرطان. أحد هذه المؤشرات المبكرة هو تلف الكروموسومات في الخلايا، لذا لن أتطرق إلى التفاصيل، لكن هذا ما أعمل عليه حاليا. أحاول حاليا تحديد الطرق التي يمكننا من خلالها فحص هذه الخلايا، وذلك بالتعاون مع زملاء في قسم الطب البيطري. نريد دراسة تأثير المؤشرات الحيوية قبل وأثناء وبعد موسم الحرائق، وربطها بمؤشرات التعرض ومستويات هذه المؤشرات الحيوية. تعد المؤشرات الحيوية مثل مستويات تلف الكروموسومات في خلايا الظهارة البولية، أي الخلايا الموجودة في البول، مرتبطة بشكل واضح بسرطان المثانة الذي سلطت عليه الأشعة تحت الحمراء الضوء. لذا يندرج كل شيء ضمن هذا السياق لمعالجة مشكلة السرطانات لدى رجال الإطفاء، وخاصة تلك التي سلطت عليها الأشعة تحت الحمراء الضوء،
لكن وقتي ينفد بسرعة. في الواقع، أعتقد أن وقتي قد نفد، لكن لدي بعض الملاحظات الختامية وسأستعرضها بإيجاز. يتعرض رجال الإطفاء بشكل كبير للمواد المسرطنة الناتجة عن الاحتراق. نعلم أننا لاحظنا وجود نواتج أيضية مرتبطة بدرجة الحموضة في البول، وقد درس العديد من الباحثين هذا الأمر. فحصنا رجال الإطفاء أثناء استجابتهم لحالات الطوارئ ووجدنا مستويات مرتفعة. كان هذا من عمل جينيفر كير. أظهرت دراسات عديدة أهمية التلامس الجلدي. أظهرت دراسة جينيفر أن التطهير الجلدي يمكن أن يقلل من التلوث السطحي بنحو النصف باستخدام الصابون والماء، لكنه لم يغير مستوى النواتج الأيضية في البول. كانت الأساور المصنوعة من السيليكون مفيدة. لم أظهر ذلك، لكننا أوضحنا أن سترة معدات الإطفاء توفر عامل حماية للعامل يبلغ حوالي 40. لن أتطرق إلى التفاصيل لضيق الوقت، لذا حذفت تلك الشرائح، لكن يسعدني الإجابة على أي أسئلة بهذا الشأن. كما ذكرت سابقاً، هناك خطة عمل حكومية كندية تتضمن أنشطة عديدة لدراسة مستويات التعرض لمثبطات اللهب على سبيل المثال، وهناك إطار عمل وطني لرفع مستوى الوعي حول السرطان المرتبط بمكافحة الحرائق. عملنا الحالي هو تقييم مثبطات اللهب في بيئة عمل رجال الإطفاء. هذه هي الدراسة التي عرضتها عليكم، حيث نعلق الأساور المصنوعة من السيليكون في المحطة وفي شاحنة الإطفاء. ويمكن أن تشكل نتائج العمل السابق والحالي أساساً لتصميم دراسات إضافية. هذا كل ما في الأمر. أعني دراسات إضافية لفحص فعالية التدابير العلاجية، وهذا ما نأمل القيام به. أما ورش العمل التي ذكرتها، فقد صممت لتزويدنا بمعلومات أو، كما يمكن القول، بتوافق الآراء حول أفضل الممارسات والفجوات المعرفية وأولويات البحث. وأتمنى التعاون مع مركز كولومبيا البريطانية لمكافحة حرائق الغابات BCWS وجامعة كولومبيا البريطانية UBC لدراسة المؤشرات الحيوية الجزيئية لخطر الإصابة بالسرطان لدى رجال الإطفاء في المناطق البرية. باختصار، أود أن أشكر مجموعة من الأشخاص. هناك جينيفر وديف ماتشكي في مركز الإطفاء في شارع لوريا هنا في أوتاوا، وهناك جول وجينيفر في المختبر، وقد حضر فريق قناة CTV نيوز بكاميراتهم، وهذا مساعد يقوم بأخذ عينة من مسحة جلدية. وكان لدينا العديد من المساعدين للمساعدة في دراسة ديون الجلد، وبالطبع علينا أن نشكر المشاركين في الدراسة، فلولاهم لما أمكن إجراء هذه الدراسات. كما أود أن أشكر المقدم جودمان من وزارة الدفاع الوطني D&D الذي وفر جزءاً كبيراً من تمويل الدراسة الألمانية، وبالطبع المتعاونون الذين قاموا بتحليل العديد من العينات وساعدوا في التحليل. هؤلاء الأشخاص هنا، بالإضافة إلى بعض الأشخاص الآخرين الذين لم أتمكن من التقاط صور لهم، مثل روزيو تريسي والرئيس المتقاعد بيتر ماكبرايد والعديد من الفنيين. هذه الأمور تستغرق وقتاً. هذه القياسات ليست سهلة في بعض الحالات، إنها تتطلب وقتاً وجهداً، وقد تلقينا دعماً فنياً بسيطاً. سأتوقف هنا. أعلم أن وقتي قد نفد، لكنني أردت أن أترك وقتاً لماريا ووقتاً للنقاش. يسعدني البقاء بعد انتهاء الجلسة إذا كان لدى أي شخص أسئلة تفصيلية. شكراً لكم. شكراً جزيلاً لك يا بولو. كانت هذه معلومات قيمة، وعرضها كان ممتازاً. كنت أدرس موضوع توهج فبراير. تعمقت قليلاً في هذا المجال، ويجب أن أقول إنني مندهش جداً من كمية الأبحاث المتاحة، وأشكرك جزيلاً على تعريفنا بها وتوفير العديد من الروابط الرائعة. وللعلم فقط، كان بول كريماً جداً وشاركنا عرضه التقديمي. سأشارك ذلك عندما أرسل روابط الموارد حتى تتمكنوا من الوصول إليها والرجوع إليها. فلا تقلقوا إن شعرتم أنكم لم تدونوا المعلومات بسرعة كافية. بول، هل تسمح لي بمنحك لحظة لالتقاط أنفاسك والتحدث إلى ماريا الآن، ثم ننتقل إلى الأسئلة؟ حسناً. كلا الخيارين مناسب لي، سواء أردت الانتقال إلى الأسئلة أو إلى ماريا، ليس لدي تفضيل. حسناً، سأترك ماريا تقدم تحديثها الموجز، ثم ننتقل إلى الأسئلة. لذا، إذا كان لدى أي شخص أسئلة في هذه الأثناء، فليطرحها في الدردشة. وماريا، إن كنت متفرغة، أتمنى أن تكوني هنا. لقد وصلت قبل الموعد ب10 دقائق. أنا هنا، نعم. حسناً، سأترككم جميعاً. ماريا شارب، من المركز الكندي المشترك بين الوكالات لمكافحة حرائق الغابات. مرحباً، صباح الخير، مساء الخير، أينما كنتم. كنت أخطط لمشاركة بعض الشرائح، لكن كما تعلمون سأكتفي بهذا القدر من الارتجال. هناك الكثير من الأسئلة الرائعة لبول. سأوجز الحديث. لقد التقيت بول بالفعل. لم تتح لنا فرصة التحدث قبل الاجتماع حول هذا الموضوع، لكنني التقيت به في عام 2019 في مؤتمر ويلد إمباير كندا، وهناك بدأ الحديث معي عن السرطان، وكانت تلك المرة الأولى التي أفكر فيها بجدية في هذا الأمر. لم يطرح الموضوع للنقاش من قبل، على الأقل في محيطي. كان بول متحمسا جدا لهذا الموضوع، ومنذ ذلك الحين حاول العمل على تمويل مشترك،
لكن للأسف لم يكتب له النجاح. على أي حال، بول، أتطلع إلى سماع المزيد منك، وربما العمل معك أكثر في المستقبل. اسمي ماريا شارب. أنا هنا نيابة عن المركز الكندي المشترك بين الوكالات لمكافحة حرائق الغابات CAFSY، والذي يقع في أراضي المعاهدة رقم 1، موطن وأراضي شعبي نشوابي وداكوتا التقليدية في وينيبيغ، مانيتوبا. طلبت مني كارين أن أشارككم نبذة عن ورشة عمل شاركنا فيها في ديسمبر الماضي. أستعرض بعض الملاحظات هنا لأنني أردت أن أكون أكثر إيجازاً. كما شعرت بمسؤولية ذكر دور المركز في مكافحة السرطان، لذا سأتناول هذين الأمرين. لدي 5 دقائق. المركز الكندي المشترك بين الوكالات لمكافحة حرائق الغابات CAFSY منظمة غير ربحية. لاحظت وجود العديد من الأعضاء في المركز، بالإضافة إلى بعض الأشخاص غير الأعضاء، لذا سأذكر بإيجاز أن المركز الكندي المشترك بين الوكالات لمكافحة حرائق الغابات CAFSY منظمة غير ربحية مملوكة ومدارة من قبل الوكالات الفيدرالية والإقليمية والمحلية المسؤولة عن إدارة حرائق الغابات في كندا. تاريخياً، كنا نتشارك الموارد فقط، ففي عام 1982 بدأنا بمشاركة الموارد، فإذا أرادت مانيتوبا طائرة إطفاء، كان بإمكان المدينة تنسيق نقلها من ألبرتا إلى مانيتوبا على سبيل المثال، لكننا تطورنا منذ ذلك الحين خلال العامين الماضيين إلى أعمال الوقاية والتخفيف، مع التركيز على الإنصاف والتنوع والشمول، ودراسة تجارب العاملين في خطوط النار. لذا، كما ترون، ننتقل الآن إلى هذا الجانب ليصبح جزءاً مما نساعد في تنسيقه. بدأنا للتو في استكشاف هذا الجانب، نظراً لتنوع وكالاتنا الأعضاء في 60 سي، من نيوفاوندلاند إلى كولومبيا البريطانية إلى يوكون وهيئة الحدائق الكندية، فإنه من الصعب أحياناً تحديد أولوياتنا البحثية والمشاريع، ولكن ليس من المستغرب أن يكون هناك إجماع على رغبتنا في بذل المزيد من الجهد في موضوع السرطان. بالتأكيد. أما بالنسبة لمشروع قانون C 2244، فأعتقد أن معظم الناس على دراية به، وقد ذكره بول. أثير هذا الموضوع تحديداً لأنه الدافع الرئيسي وراء هذه الورشة التي سأستعرضها بإيجاز بعد قليل. في يونيو 2023 أطلقت مبادرة رويال أسنت لوضع إطار عمل وطني يهدف إلى التوعية بالسرطانات المرتبطة بمكافحة الحرائق، وكما تتخيلون، من المحتمل ألا تحظى حرائق الغابات بنفس القدر من الاهتمام في هذا الإطار، لأنها تقليدياً ليست من ضمن مجالات عملنا المعتادة. لذا، نحن متحمسون للغاية لمشاركتنا في هذا المشروع منذ البداية بالتعاون مع رابطة رؤساء الإطفاء الكندية، وسنبذل قصارى جهدنا لإدراج معلومات حرائق الغابات ضمن هذا الإطار الجديد المقرر إصداره في يونيو. كيف نفعل ذلك؟ لقد شاركنا في هذه الورشة. سأرسل رابط الورشة إلى كارين، ولكن كما تعلمون، شاهدتم العديد من الندوات الإلكترونية حول هذا الموضوع، والعديد من ورش العمل تعقد حاليا. هذه ورشة عمل رائعة حقا، تضم رجال إطفاء متخصصين في مكافحة حرائق الغابات، وقيادات وممثلين عن السكان الأصليين وعاملين في مجال الصحة. إنها ورشة عمل ممتازة حقا، 5 جلسات، أي 5 ساعات، و5 جلسات نقاش. من المثير للاهتمام حقا الاستماع إلى قصص المتضررين من السرطان ورجال الإطفاء، وأولئك الذين يشغلون مناصب قيادية، وهم يتحدثون عن كيفية دعمهم لعائلاتهم خلال هذه المحنة. أشعر بالقشعريرة الآن. إنها حقا مادة شيقة تستحق المشاهدة، وأشجعكم على متابعة الجلسات الافتراضية. لقد شاركنا في هذه الورشة كان روب شفيتزر، المدير التنفيذي لهيئة مكافحة حرائق الغابات في كولومبيا البريطانية، جزءاً من مقدمي هذه الورشة، ثم تروي آدمز، مدير إدارة حرائق الغابات في نيو برونزويك، كان جزءاً من حلقة النقاش التي تناولت إدارات الإطفاء ووكالات مكافحة حرائق الغابات وكيفية حماية أفرادها. حضرت هيذر سيمبسون، مديرة علوم الحرائق في شركة ساي، لتقديم معلومات حول حرائق الغابات، وتحديداً معدات وأدوات رجال الإطفاء، كما قدمت فقرة عن المقاطعات والوقاية، وأخرى عن كيفية التواصل مع الطبيب بعد الإصابة بالسرطان. شمل ذلك جميع جوانب الموضوع، وكان الهدف هو إثراء الإطار الذي سيصدر في يونيو. لذا، إليكم بعض النقاط المهمة التي يجب الانتباه إليها في الدقائق الأخيرة. ستشارك ساي في إعداد ملخص ورشة العمل التي عقدت في ديسمبر، وستتعاون مع شركة الكان لتوفير معلومات حول حرائق الغابات لهذا الإطار الذي سيصدر في يونيو، والمقرر اكتماله بحلول يونيو. كما سنواصل تبادل المعلومات بين الوكالات الأعضاء لدينا حول أحدث الممارسات الفضلى في هذا المجال. حسناً، ثم الشفافية في مخاطر الإصابة بالسرطان في مجال مكافحة الحرائق، وما نقوم به في جلسات الإحاطة الخاصة بنا، وخاصة جلسات الإحاطة قبل بدء العمليات، للتأكد من أن الموظفين على دراية تامة بالمخاطر التي يواجهونها.
ونأمل أن يضاف هذا إلى تدريبنا الرسمي في الدورات التدريبية المستقبلية. هذه نبذة مختصرة، وأنا أقدر وقتك. أنا على استعداد للإجابة على أسئلتك أيضا، كارين. أنا متأكدة من أننا متشوقون للإجابة على أسئلة بول، ولكن حسناً، سأرسل لك الرابط، أو يمكنك الحصول على رابط ورشة العمل من كارين. هناك الكثير من المعلومات القيمة. شكراً لك يا ماريا. الآن سأنتقل إلى صندوق الدردشة هنا لأجد سؤالنا الأول. انتظريني لحظة. لقد كان صندوق الدردشة نشطاً، لذا قد أحتاج إلى التمرير قليلاً. حسناً، سؤالنا الأول: عادة ما يتعرض رجال الإطفاء في المباني لمخاطر قصيرة نسبياً، وعادة ما يستخدمون أجهزة تنفس متطورة. تتعرض فرق مكافحة حرائق الغابات لساعات طويلة متواصلة على مدى أيام عديدة مع وسائل حماية تنفسية محدودة. هل توجد طريقة لمقارنة حالات التعرض والتأثيرات المتكافئة؟ سؤال وجيه. لا أجد طريقة واضحة لذلك. أعني إلا إذا أردنا أن يستخدم رجال الإطفاء في مكافحة حرائق المباني نفس نوع الحماية التنفسية المستخدمة في حرائق الغابات، وهو أمر غير وارد بالطبع. لن تكون هناك مجموعات قابلة للمقارنة لأنهم يستخدمون دائما وسائل حماية مختلفة، فهم يستخدمون في مكافحة الحرائق البلدية سترات وسراويل واقية بالإضافة إلى أجهزة التنفس، لذا يختلف سيناريو التعرض تماما. شكرا لك يا بولو. بالحديث عن هذا السؤال، غالبا ما يقيم رجال إطفاء حرائق الغابات في مخيمات خيام، وينامون في بيئة ذات جودة هواء أفضل بكثير من تلك الموجودة في موقع الحريق. هل هناك أي دليل على أن الاستراحة أو النوم في بيئة هواء معالج يمكن أن يساعد في تخفيف المخاطر؟ نعم، كنت أقرأ تلك التعليقات ورأيت رد درو على أحدها قائلاً: كما ذكرت سارة هندرسون، كلما قللت تعرضك قل خطر إصابتك. لذا أي إجراء يتخذ لتقليل التعرض سيساهم في تقليل المخاطر. ستكون هناك جرعة داخلية أقل من الفينولات، ومستويات أقل من الفينولات ومستقلبات الرقم الهيدروجيني في البول، ومن المفترض أن يقل خطر الآثار الصحية الضارة المرتبطة بالفينولات. شكرا لك يا بولو. درو أيضا رد على السؤال التالي: لكنني أود معرفة ما إذا كانت لديك أي معلومات إضافية. إذا كان التلامس الجلدي مهما للتعرض الكبير للفينولات، فكيف يمكننا تقليله في بيئة حرائق الغابات، حيث تتضمن معظم مهام العمل فترات تعرض طويلة ومعدات قليلة مقارنة بمعدات الوقاية الشخصية المستخدمة في مكافحة الحرائق؟ هل معدات NOMX المستخدمة حاليا تعيق هذا التفاعل الجلدي بما يكفي لتقليل خطر التعرض؟ نعم، أرى أن ديرو قد رد على ذلك أيضا، قائلا إنه يعتقد أن خدمة الغابات الأمريكية التابعة لهيئة مكافحة الحرائق وجدت أن حواجز الجسيمات المحسنة من NOMX تقلل من ترسب الجسيمات على الجلد بمقدار 3 أضعاف، لذا يبدو أن هناك قدرة لهذه الحواجز المحسنة على تقليل مستوى التعرض، ولكن في جزء كبير أعتقد أن ديرو أعلم مني بالمعدات التي تتم مناقشتها للتخفيف من التعرض لدى رجال الإطفاء في المناطق البرية. نعم، أود فقط أن أضيف: مرحبا بالجميع، أنا درو. على الرغم من أنني لا أملك بيانات محددة حول درجة تسرب الجسيمات عبر NOMX، وخاصة بالنظر إلى استخدام أنواع مختلفة من نوكس في مختلف المنظمات، إلا أننا نرى أن الجسيمات تتسرب عبر NOMX. وكما قلت، ستكون الأيدي دائما مكشوفة في معظم الأحيان. في كثير من الأحيان يضطر الناس إلى لف ملابسهم الواقية من الحرارة، وهذا يشمل الذراعين والرقبة والوجه. لذا لا تقتصر المشكلة على تسرب الجزيئات فحسب، بل هناك أيضا أجزاء من الجلد غير مغطاة بالكامل، كما هو الحال في مكافحة الحرائق الهيكلية. وأخيرا، أود أن أؤكد على ضرورة إيجاد طرق، سواء من خلال الابتكارات التكنولوجية أو تغيير أساليب العمل جذرياً، لتقليل التعرض للحرارة. على سبيل المثال، هناك تقنية التحسس البارد، والتي يعرفها الكثيرون، وهي ببساطة وضع اليد على بقعة ساخنة للتحقق من درجة الحرارة، والاستمرار في ذلك حتى لا يشعر الشخص بأي حرارة إضافية. حسناً، شخصياً أعتقد أنه في غضون بضع سنوات، ربما 5 أو 10 سنوات، سننظر إلى هذه الممارسة ونراها قديمة جداً، وقد يكون هناك بعض التطورات التكنولوجية مثل استخدام مسبار حراري أو نوع من تقنية الأشعة تحت الحمراء، أو مسدس حراري، أو كاميرا، أو شيء من هذا القبيل. أشياء كهذه قد تقلل من خطر التعرض تماماً. وكما قال بول،
إذا كنا نتحدث عن ثوان إلى دقائق من حيث الامتصاص، فهذا هو الخيار الوحيد المتاح إن صح ذلك. شكرا لك يا ديرو. نعم، لم أكن على دراية بظاهرة انتقال البرودة. يبدو بالتأكيد أنها فرصة للتلامس الجلدي والتعرض الجلدي. بالتأكيد. شكرا لكما يا ديرو وبول. لدي سؤال. أجد صعوبة في صياغته، لذا تحملوني، لكنني أتساءل عن بعض العوامل الاجتماعية أو السلوكية، وما إذا تم أخذها في الاعتبار. لذا، على سبيل المثال، عندما أذهب لمكافحة حريق، فأنا لا أملك خبرة كبيرة في هذا المجال. أذهب مرتديا خوذة نظيفة ولامعة. عندما تكون خوذتك صفراء لامعة، فهناك دلالة معينة مصاحبة لذلك. وأتساءل عما إذا كنت قد وجدت في مجال مكافحة الحرائق الهيكلية ترددا في تطبيق بعض أساليب التطهير هذه، أو ما إذا كانت هناك أي مفاهيم سلوكية تربط بين إظهار مدى الجهد المبذول وما شابه ذلك. حسناً، أنا لا أجيد التعبير عن هذا جيداً. بول، هل فهمت ما أقصده؟ نعم، أعتقد أنه سؤال جيد. وفي مجتمع مكافحة الحرائق الهيكلية، أعتقد أن الثقافة تتغير. تلك الثقافة التي كانت تعتبر فيها الخوذة شديدة الاتساخ علامة على أنشطة مكافحة الحرائق البطولية، أعتقد أن هذه الثقافة تتغير بطريقة تجعل الناس يستخدمونها كرمز لتاريخ التعرض للمخاطر. أعتقد أن الثقافة تتغير، ولكن عندما عقدنا ورشة عمل حول أولويات أبحاث سرطان رجال الإطفاء، كان لدينا السيد، إن لم تخني الذاكرة، بات ماكغراث، أستاذ الطب النفسي في جامعة ديلهاوسي، وهو يدرس التغيرات السلوكية والالتزام بالإجراءات الجديدة في مكان العمل. من الواضح أن إدخال إجراءات جديدة وضمان الامتثال لها يمثل تحدياً. لذا، يجب تسهيل الأمر قدر الإمكان. يجب مراعاة راحة الموظفين وكيفية تأثير ذلك على سير العمل وجدواه واحتمالية الامتثال وما إلى ذلك. شكراً لك يا باولا، وأعتقد أنك محقة. إنه تحول ثقافي. تحول في ثقافة العمل الميداني، ولكنه أيضاً تحول في ثقافة الإدارة والإشراف وتوفير الموارد. على سبيل المثال، عندما تكون في مهمة عسكرية، وكنت محظوظاً بما يكفي لامتلاك تجهيزات ممتازة مثل بعض المقطورات المتنقلة، وقد يكون لديك إمكانية الوصول إلى خدمة غسيل الملابس. إذا لم تكن تغسل ملابس نوماكس في الغسالة، فأنت تغسل قميصك الداخلي وما شابه، أو قد لا يتوفر لديك سوى بضعة أزواج من ملابس نوماكس. لذا، ربما نحتاج إلى مزيد من البحث حول ما إذا كان بإمكاننا توفير الموارد الكافية للأفراد للحصول على هذه الملابس النظيفة لتغييرها في وقت معقول. لدي سؤال هنا يا بولو، هل تعرف أي مؤشرات حيوية موثوقة لمراقبة التعرض لدخان التبغ، أو لتحديد الآثار التراكمية طويلة المدى للتعرض للمواد الكيميائية الضارة؟ أنا لست متأكدا مما تعنيه DNF، آسف، والمعادن الثقيلة. لذا، عندما نتحدث عن المؤشرات الحيوية للتعرض، أو عندما نتحدث عن المؤشرات الحيوية بشكل عام، فإننا عادة ما نقسمها إلى فئتين مختلفتين. إنها مؤشرات حيوية للتعرض مثل درجة الحموضة ومستقلبات البول. إذن، يخبرك هذا ما إذا كانت هناك جرعة داخلية وتعرض. ونتحدث هنا عن المؤشرات الحيوية للتأثير. تقيس هذه المؤشرات نوعا من التغيرات الفيزيولوجية المرضية في الأنسجة أو الخلايا، والتي ترتبط بنوع من الآثار الصحية الضارة على المدى البعيد، أو بنوع من مخاطر الإصابة بالأمراض. ومن الواضح أن هناك مؤشرات حيوية موثوقة لدراسة التعرض، وقد عرضنا لكم بعضها، مثل درجة الحموضة ومستقلبات البول. كما درس باحثون آخرون مؤشرات حيوية لدخان الخشب في البول، ومؤشرات حيوية للتعرض الحيوي في البول، ومستوى الجلوكوز. لست على دراية تامة بمدى فائدة هذه المؤشرات ودقتها فيما يتعلق بالتعرض لدخان الخشب، لكننا نعمل حاليا على تطوير هذه المؤشرات الحيوية للتأثير. نسعى جاهدين لجعلها جاهزة للاستخدام. باختصار، نجيب على السؤال التالي: هل هناك مجموعات خلوية يمكننا دراستها بسهولة لإجراء قياس يشير إلى حدوث تغيير ما قد يزيد من خطر حدوث آثار صحية ضارة في المستقبل؟ أنا، في حالتي، عالم سموم وراثية. لذا، أنا مهتمة بالآثار الضارة على الجينوم التي قد تكون مرتبطة بالسرطان أو تزيد من خطر الإصابة به. على سبيل المثال،
قد يزيد كارسون من خطر تكون المواد المسرطنة المؤدية إلى السرطان. أحد الأمور التي كنت سأقولها بخصوص سؤالك السابق يا كارين، عندما عقدنا ورشة عملنا حول التدخل والحد من التعرض للمواد الملوثة في أكتوبر الماضي، ناقشنا العديد من المواضيع. تحدثنا عن أمور سهلة التنفيذ ويمكن تطبيقها على المدى القصير وبأقل تكلفة، مثل إزالة السموم من الجلد، ثم ناقشنا أموراً معقدة للغاية قد تنفذ على المدى الطويل وقد تتطلب تغييرات في البنية التحتية. لذا، هناك العديد من الأفكار قيد الدراسة. استضفنا مهندساً، أو بالأحرى مهندساً معمارياً، تحدث عن تصميم المحطات، وأوضح أنه يمكن تعديل تصميم المحطات لتقليل التفاعل مع المعدات الملوثة. إذن، هناك إجراءات متطورة يمكن اتخاذها، وإن لم تكن كذلك، فقد تكون استراتيجيات طويلة الأمد ومكلفة، لكنني أعتقد أن هذا النهج التدريجي يمكن استخدامه للحد من احتمالية التعرض للخطر. شكرا لك يا بولو. حسنا يا ماريا، هذا السؤال موجه إليك. هل هناك فرص لأعضاء وكالات إدارة حرائق الغابات المختلفة في كندا للمشاركة أو إبداء آرائهم في الإطار القادم؟ نعم، شكرا لك يا كارين. حسنا، لا يمكنني التحدث إلا نيابة عن الوكالات الأعضاء في SFC، وكيف سأشارك أو كيف سنشارك نحن، لكن بشكل أساسي سيتم التواصل مع وزارة الصحة الكندية ورابطة رؤساء الإطفاء الكندية لإدراج بياناتنا في الإطار وتنسيقها من خلال CISY، فهذه الطريقة أسهل وأسرع. أعتقد أن هذه إحدى مزايا CC للوكالات الأعضاء، فهي بمثابة منصة شاملة. إذن، سيكون ذلك على مستوى لجنة الإدارة أو مدير إدارة الحرائق في كل وكالة من الوكالات الأعضاء في CIFSY. على هذا المستوى، سنتواصل معهم على ما أعتقد. لكن كما تعلمون، من المهم أيضا إدراك أن CIS ليست الجهة الوحيدة المعنية بإدارة الحرائق، لذا سنحرص على مشاركة المعلومات مع وزارة الصحة الكندية ورابطة رؤساء الإطفاء، بالإضافة إلى المجموعات الأخرى المعنية بحرائق الغابات، ونأمل أن تتاح لهم فرصة المساهمة أيضا. شكرا جزيلا. بقي لدينا حوالي 3 دقائق من وقتنا المحدد هنا. أود أن أفتح المجال لك يا بول إذا كان لديك أي تعليقات. لاحظت أخيراً أنديرو علق على طريقة لمقارنة التعرضات قصيرة المدى وطويلة المدى. أعني، هو أخصائي صحة مهنية، لذا فهو أكثر دراية مني بهذه الأنواع من الحسابات. لا أعرف يا ديرو، هل لديك أي تعليقات حول ذلك؟ حسناً، أردت فقط أن أقدم إطاراً عاماً لكيفية مقارنة شخص تعرض لنفس الخطر لمدة 2 ساعات على سبيل المثال، مقابل شخص تعرض له لمدة 8 ساعات أو لمدة تصل إلى 16 ساعة أثناء مكافحة الحرائق. الأمر معقد للغاية، وقد يصبح أكثر تعقيداً عند مناقشة الاختلافات في طبيعة ما يتعرضون له، ولكن إذا استطعنا إيجاد نوعين من نفس الخطر تماماً، فيمكننا إجراء تقدير تقريبي ومقارنتهما. إضافة إلى ذلك، يجب أيضاً مقارنة مخاطر الاستنشاق وتأثير وسائل الحماية التنفسية. ذكرت أن جهاز التنفس الذاتي لديه عامل حماية 10,000، بينما N95 لديه 10 فقط، وبالنسبة للعديد من رجال الإطفاء، لا توجد لديهم أي حماية تنفسية. حسناً، لكنني أعتقد، كما ذكرت يا بول، أن الأمر يصبح معقداً للغاية من الناحية الجلدية، فكيف يمكن مقارنة الفرق بين ملابس رجال الإطفاء الإنشائيين وملابس رجال الإطفاء في المناطق البرية، من حيث معدل التعرض ومدته وما إلى ذلك؟ في دراستنا التي نشرناها مؤخرا حول أساور المعصم المصنوعة من السيليكون، وجدنا عامل حماية يبلغ 40 لمعطفك. هذا مثير للاهتمام. حسناً، وضعنا سوارا على المعصم أسفل الكم، وآخر على السطح الخارجي. إذن، عامل الحماية 40 للتعرض لدرجة الحموضة. صحيح. أجل، يمكنني أيضا أن أذكر أنه في إحدى أوراق نيكولا البحثية، لا أتذكر إن كانت ورقة حريق فورت ماكموري أو غيرها، ذكرت مقياس التعرض، ولا أتذكر الحساب بدقة، لكنه كان نوعا من مجموع التعرض المرجح زمنيا لدرجة الحموضة، وقد تم تعديله أيضا وفقا لمستوى النشاط. لقد حسبت نوعا من مؤشر التعرض الذي يشبه إلى حد ما تقترحه. نعم، هذا يقودني إلى نقطة أخرى تتعلق بحرائق الغابات ومكافحتها. ستحتاج أيضا إلى مراعاة معدلات التنفس، وإلى حد ما أيضا في حرائق المباني، ولكن نظرا لأن حماية الجهاز التنفسي في حرائق المباني تلعب دورا أكبر بكثير، فإن الأمر أكثر أهمية في حرائق الغابات ومكافحتها. هذا يزيد من الجرعة الداخلية، وحتى العمل على ارتفاعات عالية يمكن أن يجعلك تتنفس أكثر،
وبالتالي تستنشق جرعة داخلية أكبر. لذا عليك تقريبا أن تنظر إلى التعرض للهواء على أنه أكثر تركيزا مما هو عليه في الواقع، لأن الشخص يتنفس كمية أكبر منه على أساس زمني في الدقيقة. شكرا لك. أجل، شكرا لك يا ديرو. حسنا، أقدر طرحك لمنظور مختلف أيضا. لدي سؤال هنا بخصوص خواتم الهالة، وهل لديكم أي أفكار عنها؟ أعتقد أنها الخواتم التي تقيس معدل ضربات القلب ومعدل التنفس. هل أنا محق في هذا الافتراض؟ إنها أشبه بساعة لياقة بدنية، لكنها خاتم، أم أنني أسيء فهم الأمر؟ نعم، يمكنك ارتداء. لمن لا يعرف، إنه خاتم يرتدى، يلتقط بعض بياناتك البيومترية. أعتقد أنها متطورة جدا الآن. أعتقد أنها تستطيع التقاط بيانات مثل تحسين مستوى الأكسجين في الدم وكل شيء، لكن هل يمكن أن تكون المعلومات المستقاة منها مفيدة في الدراسات، أم أنها ربما تكون مشوشة جدا؟ هذا هو سؤالي. أجل، هذا خارج نطاق خبرتي، لأنك ستركز أكثر على الإجهاد المهني، أي وظائف القلب والأوعية الدموية والجهاز التنفسي مثل تشبع الأكسجين وما إلى ذلك. لا أعرف إن كان لدى ديرو أي تعليق على ذلك. درو: لا شيء محدد. أجل، أعتقد أن هذا النوع من المعلومات سيفيد أكثر في حالات الإجهاد الحراري وما شابه. يمكنك استخدام معلومات مثل معدل ضربات القلب كبديل لمعدل التنفس، وهو أمر قد يكون مثيرا للاهتمام من حيث تحديد المهام التي تتطلب معدلات تنفس أعلى، وبالتالي ربما يكون الأشخاص أكثر عرضة للتعرض للاستنشاق. لكنه خارج نطاق خبرتي أيضا. حسنا، هل سمع الجميع إجابة درو أم أن الإنترنت انقطع لدي فقط؟ أعتقد أنها كانت إجابتك أنت فقط. حسنا، جيد، ممتاز. حسنا، رائع. تمام، حسنا، شكرا لك، أقدر ذلك. نعم، هناك العديد من الأجهزة المتاحة الآن لالتقاط مثل هذه البيانات، وأنا أتساءل أيضا عن دقة هذه الأجهزة واحتمالية الخطأ فيها، لكنني أعتقد أنها، على المستوى الشخصي، أدوات مفيدة جدا لتحقيق الذات ومعرفة وضعك الحالي، خاصة إذا كان مستوى التوتر لديك مرتفعا. من الواضح أن هناك تطورات جارية. لست متأكدا مما إذا كانت هذه الأجهزة قد استخدمت في دراسات فعلية، وهو ما تحدث عنه ديرو بالتأكيد. وصلني أيضا تعليق يثير الوعي حول سوائل ورغوات إطفاء الحرائق المختلفة والملوثات والمواد الكيميائية المحتملة، مثل مركبات PFAS و PFOS. لذا أعتقد أنني أغادر هذه الجلسة ب1000 سؤال أكثر مما دخلت به، وأدرك أن هناك الكثير من العمل الرائع الذي يجري، وأن أمامنا آفاقاً واسعة. وأعتقد أن مناقشات كهذه تعد وسيلة رائعة لتحفيز الإبداع وزيادة الوعي وخلق فرص للتعاون والبحث. وآمل أن يكون الحضور قد استفادوا من هذه الجلسة، وأن يشعروا بالراحة لطرح أسئلتهم على لجان المدينة، وربما التواصل مع مسؤولي الصحة والسلامة. أعلم أن خدمة مكافحة حرائق الغابات في كولومبيا البريطانية BCWS تتطلع للتعاون مع بول وايت. لذا أشكركم جميعا على حضوركم وعلى طرح هذا الموضوع المهم اليوم. شكرا لك يا بول. شكرا لك يا ماريا. إذا كانت لديكم أي أسئلة أخرى لم تسنح لكم الفرصة لطرحها، فلا تترددوا في إرسالها. سأنشر بريدنا الإلكتروني في المحادثة، وسأقوم بتوجيهها إلى الشخص المناسب. أتطلع لرؤيتكم جميعا في الأسبوع الرابع. سيحضر معنا عدد من الأشخاص من خدمة مكافحة حرائق الغابات في كولومبيا البريطانية، بالإضافة إلى دارو من شركة كندل ويلد فاير، أخصائي الصحة المهنية، ليتحدثوا إلينا عن مجموعة من الأعمال المختلفة الجارية حاليا في كندا فيما يتعلق بصحة رجال الإطفاء في المناطق البرية. أتمنى للجميع عطلة نهاية أسبوع رائعة، ودمتم بخير.